السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعين قناة بالحاج ايكونوميست. نتمنى من الله أنكم تكونوا على خير إن شاء الله. فيديو جديد على القناة. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا فيه التصحيح ديال ليكزامان ديال السيسيون ديال النورمال، يعني البروميير سيسيون ديال لاني يونيفرسيتير 2017-2018، داكوغ، ديال الموديل ديال لا كونطابيليتي جينيرال ديال السيمستر الأولى، بيان سور ديال لونيفرسيتي ابن طفيل. لا دوغي ديال هاد ليكزامان هذا هو ساعتين، داكوغ. وكما تنقول لكم ديما فاش نقبض الورقه ديال الامتحان ديالي، اول حاجه تندير هي تنفيريفي لو نومبر، تنفيريفي عدد الاوراق ديال الامتحان ديالي. مثلا الا كان الامتحان فيه 3 الورقات خصني نلقى 3 الورقات، كان عندي جوج خصني نلقى جوج، كانوا 5 خصني نلقى 5 الاوراق، داكوغ. وراه تكون مكتوبه في التحت ديال الورقه، تكون مكتوبه العدد ديال الاوراق، 1 على 5 ولا 1 على 4 ولا 1 على 3 الى اخره، داكوغ. هذه اول حاجه تندير. ثاني حاجه تندير هي تنقرا الامتحان ديالي كامل مع هاد يونيفرسيتي ابن طفيل، من هنا تنقراه كامل حتى لاخر حاجه كاينه في الامتحان ديالي، داكوغ. وتنبدا على بركه الله. اول حاجه كتقول لك البروف هنا، قال لك انديكي لا بون ريبونس او بروبوزيسيون سويفون، او بروبوزيسيون سويفونت، داكوغ. دابا يعني اش تيقول لك هنا؟ يعني هذا الامتحان هذا راه كيسيون اشوا اونيك، كيسيون اشوا اونيك، يعني راه بوغ لكل سؤال عنده جواب واحد فقط، راه ما عندوش جوج ديال الاجوبه، داكوغ. يعني كل سؤال عنده جواب واحد. وها انت البروف راه دار هنا سوليني، راه سطر عليها مزيان باش يثير الانتباه ديالك وكاتبها بالكرا. هذا الكرا، هذا هو الستيل ديكريتور اللي بالكرا، وهذا العادي، ها انتم، داكوغ. راه دايرها بالكرا باش انكم تردوا البال، ومسوليني مسطر عليها، يعني لا بون ريبونس. ما قالكش لي بون ريبونس. كون قالك لي بون ريبونس يعني غادي تلقى مجموعه ديال الاجوبه للسؤال واحد، داكوغ. هنا عندكم جواب واحد لكل سؤال، داكوغ. نبداو على بركه الله. لا بروميير بارتي، هذا الامتحان مقسم على 3 ديال لي بارتي. بروميير بارتي فيها دي كيستيون اللي هما تيوريك ديال الكور ولا ديال ريفليكسيون، يعني ديال الفهم، داكوغ. والدوزيام بارتي فيها البراتيك، والتروازيام بارتي كذلك فيها البراتيك، داكوغ. لا بروميير بارتي اول سؤال اش يقول؟ دابخي لا ميثود دي فلو، يعني هنا دابا الاستاذ تيسولك دابخي لا ميثود دي فلو، يعني فاش نهضر على لي فلو يعني لي موفمون ديال لي بيان ديال لا مارشانديز ديال لا موني الى اخره. كما تعرفوا راه كل فلو عنده بوان دو ديبار و بوان داريفي، وكاين اللي تيتميجرا بلي كونتيتي فيزيك، يعني طون بالكيلو الى اخره، كاين تيتميجرا بهذا بلا موني، يعني الدرهم ولا الاورو الى اخره. المهم راه الدرس هذا راكم شفتوه مع البروف. دابا دابخي لا ميثود دي فلو قال لك واش لو كريدي دان كونت، يعني تيهضر لك على الكونت، يعني الكونت شيماتيك. واش لو كريدي دان كونت ريبريزونت دي ريسورس، يعني فاش تدير لو كريدي، يعني هذاك لا بارتي كريدي ديال الكونت ريبريزونت دي ريسورس. واش هذاك لو كريدي دان كونت ريبريزونت دي زومبلوا، ولا لو ديبي دان كونت ريبريزونت دي ريسورس، ولا اوكين ريبونس نو كوفي. يعني هذا السؤال وراه عنده جواب واحد فقط. باش نفهموا اكثر، هذا واحد الكونت شيماتيك اللي انا حاولت انني نرسمو. دابا الكونت شيماتيك هو هذا ديالنا، تلقاو النيميرو دو كونت ولا انتيتولي دو كونت، داكوغ. في لا بارتي دغوات تلقاو لي دي بي ولا لي زومبلوا، داكوغ. داكشي اللي وفرنا، داكشي اللي وظفنا، التوظيف ديال الاموال، داكوغ. ولا بارتي كريدي تلقاو لي ريسورس، يعني منابع ولا رؤوس الاموال ولا منابع المال من جا، داكوغ. كريدي ريسورس، دي بي امبلو. ولا شفتو الا رديتو البال هاد الكونت شيماتيك في الاصل ديالو راه ما هو الا بينو، داكوغ. راه غير ستركتور اللي مبدله. هو في الاصل هاد سميتو لي كونت شيماتيك راه في الاصل ديالهم كي بحال البينو. في الدي بي في البينو شنو تلقاو لاكتيف، يعني لي زومبلوا. وفي الكريدي ديال البينو شنو تلقاو لي ريسورس، داكوغ. راه لا ميم ستركتور، يعني راه نفس البرانسيپ ونفس الخدمه. دابا البروف تيسولك قال لك واش لو كريدي دان كونت ريبريزونت دي ريسورس. ها الكريدي ها لي ريسورس، راه ايفيكتيفمون لو كريدي دان كونت ريبريزونت دي ريسورس. ولكن نزيدو نشوفو لي بروبوزيسيون اللي عطينا، الاختيارات اللي عطي البروف. قالك واش لو كريدي دان كونت ريبريزونت دي زومبلوا. ها الكريدي راه تحت منو كاين لي ريسورس ماشي لي زومبلوا. لي زومبلوا خصو يكون هنا لو ديبي. قالك هذا الريبونس سي واش لو ديبي دان كونت ريبريزونت دي ريسورس. هاد الديبي لا لي زومبلوا، اوكين ريبونس نو. يعني لا بون ريبونس راه هي لا ريبونس ا، هي لا بون ريبونس. الكرا ونديروها بالاحمر، داكوغ.
bonne réponse est d'accord. كما قلت لكم هذا راه النيميرو دو كونت، هذا النيميرو دو كونت لانتيتولي دو كونت. كاينين لي كونت اللي تيتكريديتاو تنكتبو في الكريدي بحال مثلا لي زيلمون ديال لا كلاس 1 ولا كلاس 4 داكور، وحتى لي زيلمون ديال لا كلاس 7 هادو كاملين تيجيو في الكريدي تيريبريزونطو هما في الاصل ديالهم دي ريسورس، يعني منابع ديال المال داكور، تيجيبوا لنا منابع ديال المال. وكاين عاوتاني لا بارتي ديبي تلقاو فيها مثلا لا كلاس 2 اكتيف ايموبيليزي، تلقاو فيها لاكتيف سيركيل اور تريزوري، تلقاو لا تريزور اكتيف، وتلقاو حتى لا كلاس 6 يعني لي كونت ديال الشارج. هادو كامل تيجيو لنا في الديبي، وهادو كامل تيتعتبروا دي زومبلوا داكور. يعني هاد لي ريسورس في الاصل كانوا عندنا دي ريسورس، وها فين وظفناهم هما دي زومبلوا، هما لي زومبلوا يعني التوظيف ديال داك الفلوس شنو درنا بها داكور. احنا كنكونوا جاوبنا على السؤال رقم 1. ندوزو دابا للسؤال رقم 2. قال لك لو توتال دومبلوا دان كونت اي دو 10000 درهم et celui de ses ressources est de 7000 درهم. سو كونت دابا عطاك هنايا التوتال ديال لي زومبلوا، عطاك هنا التوتال ديال لي زومبلوا يعني في التي بي، وعطاك التوتال ديال الكريدي هنا في البارتي ديال الكريدي. ياك التوتال ديال لي زومبلوا دو كونت ريبريزون 10000 درهم، 10000 درهم في لي زومبلوا، والتوتال ديال لي ريسورس 7000 درهم. وتيسولك ياك سو كونت ان سولد كريديتور ولا ان سولد ديبيتور ولا il est soldé ولا peut avoir un solde débiteur ولا créditeur داكور. داكور حنا غادي نديرو لابليكاسيون ديال هنا. هذا هو النيميرو، هذا هو الكونت ديالنا، نيميرو دو كونت لانتيتولي دو كونت هاكا تيكون. قلنا بان في الديبي تيكونوا لي زومبلوا والكريدي تيكونوا دي ريسورس داكور. قالنا بان في لي زومبلوا 10000 درهم هي حطيناها. التوتال ديال لي زومبلوا اصلا في التحت ديال الكونسيوماتيك لقاو لي التوتال ديال الديبي هنا والتوتال ديال الكريدي هنا. التوتال ديال لي زومبلوا 10000 درهم، والتوتال ديال الكريدي التوتال ديال الكريدي ولا التوتال ديال لي ريسورس 7000 درهم. يسولك دابا هاد الكونت هذا كيفاش، هاد السولد ديال هاد الكونت كيفاش يكون داير. ما علينا الا نديرو التوتال ديال الديبي موان التوتال كريدي. وفاش ندير التوتال ديال الديبي موان التوتال كريدي راه تندير في الاصل التوتال ديال لي زومبلوا موان التوتال ديال لي ريسورس داكور. توتال ديبي موان توتال كريدي هكا تحسبوا السولد ديال كل كونت كما بغا يكون، سواء ديال الاكتيف ولا ديال الباسيف ولا ديال السي بي سي ولا ديال لي شارج ولا ديال لي برودوي كما بغا يكون. هاد الكونت شيماتيك ديما تنديرو الديبي موان كريدي داكور، ديبي موان كريدي داكور. دابا غادي نديرو هاد التوتال ديال هاد الديبي، نديرو التوتال ديال الديبي موان التوتال ديال الكريدي. عندنا 10000 درهم نقسم لنا 7000 درهم اش غادي تعطيك؟ غادي تعطينا 3000 درهم داكور. دابا هاد 3000 درهم، دابا 3000 درهم اللي عندنا هي تخرج نورمالمون ان سولد تخرج لنا 3000 درهم داكور. دابا 3000 درهم واش غادي نديروها في لابارتي نعتبروها سولد ديبيتور ولا نعتبروها سولد كريديتور داكور. خرجت لنا 3000 درهم، درنا التوتال امبلوا مع التوتال ديال لي ريسورس خرجت لنا 3000 درهم. واش غنديروها في لي زومبلوا ولا في لي ريسورس؟ ما عندناش لانتيتي دو كونت، ما عارفينش هذا اين كونت، واش لو كونت ديال لا كلاس 6 ولا كونت ديال كلاس 7 ولا لو كونت لاكتيف ولا لو كونت ديال الباسيف داكور. عطيناه غير التوتال ديال لي زومبلوا قالنا شحال، التوتال ديال لي ريسورس شحال داكور. درنا التوتال ديال الديبي مع التوتال ديال الكريدي عطاتنا 3000 درهم داكور. هي دابا فاش خرجنا 3000 درهم بما انها خرجت بوزيتيف تتكون ترى السولد راها ديبيتور. فاش خرجت بوزيتيف علاش؟ لحقاش التوتال ديال الديبي رقم التوتال ديال الكريدي خرجت سولد ديبيتور داكور. ها هي سولد ديبيتور انتيغال 3000 درهم. ولا درتها هنايا بور ايكيليبري اونتر التوتال كريدي والتوتال ديبي باش يكون عندي ليكيليبر عندي في الكونت شيماتيك، ومن بعد يكون عندي ليكيليبر حتى في لا بالونس ديالي فاش نجي ندير لا بالونس ديال لي زيكريتور ديالي. يعني فاش نجي ندير التوتال ديال الديبي في لي بالون في لا بالونس خصو يكون تساوي التوتال ديال الكريدي، وخصو يكون تساوي عاوتاني السولد ديال هادوك لي سولد ديال الديبي ديال لي سولد ديبيتور خصهم يكون تساوي لي سولد كريديتور. دابا درنا 10000 درهم نقصنا منها 7000 درهم شنو عطاتنا؟ عطاتنا واحد السولد ديبيتور ديال 3000 درهم داكور. واقيلا نكونو هاكا جاوبنا على السؤال ديالنا، راه باين دابا اش من الجواب راه هو بي ان سولد ديبيتور. لا بون ريبونس اي بي ان سولد ديبيتور داكور. درنا لي زومبلوا موان لي ريسورس. فاش ندير لي زومبلوا موان لي ريسورس راني في الاصل تندير التوتال ديال لاكتيف موان التوتال باسيف داكور.
راه الميم برانسيب. ندوزو هاكا نكونو جاوبنا على السؤال رقم 2. ندوزو للسؤال رقم 3. هنا البروف تيسولك على لا كريونس. شنو هي لا كريونس؟ بعدا نشوفو لا ديفينيسيون شنو هي ديال الكريونس. لا كريونس هي انك يكون عندك الحق انك تسلم ولا تسالم واحد الفلوس. هادي لا كريونس، لو droit دو recevoir دو لارجون، يعني الحق انك تسلم واحد الفلوس من عند واحد الشخص. هادي لا كريونس. الضد ديال لا كريونس شنو هو؟ لا كريونس الضد ديالها هو الديت. لي ديت شنو هما لي ديت؟ هما لوبليغاسيون، الواجب انك تعطي الفلوس لواحد شخص اخر. هادو هما لي ديت. لي ديت هما لي زوبليغاسيون دو فيرسي دو لارجون ا اون اوتر بيرسون. داكور. اون كريونس الضد ديالها هي لي ديت. لي كريونس تلقاهم في الاكتيف، و لي ديت تلقاهم في الباسيف. داكور. دابا الاستاذ تيسولك واش اون كريونس اون سوم، واش اون سوم دارجون دو او فورنيسور، يعني ما كاينش فورنيسور في الاصل، رانا نهضروا على كريونس دابا. est une somme d'argent due au client ou une somme d'argent due auprès du client, ou là, aucune réponse ne convient. نشوفوا هاد الخطط هادي باش نفهموا اكثر. دابا هذا عندك كريونسي وهذا ديبيتور. كريونسي قلت لكم هو البيرسون اللي عنده الدروا، اللي عنده الحق انه يتسلم واحد الفلوس، تسميو كريونسي. والديبيتور هو هذاك الشخص اللي تيسالو هذا. داكوغ. دابا على حسب فين انت كاين. الا كنتي كاين بهاد البارتي هادي، يعني لونتربريز مع، الا كانت لونتربريز مع الكليون ديالها، راه كريونس، عندها واحد لا كريونس على هذا الديبيتور. وهذا عاوتاني الا كانت هذا عاوتاني لونتربريز وهذا الفورنيسور، راه تنقول بان الفورنيسور عنده واحد الديت اونفيغ هذا. داكوغ. على حسب انت فين كاين، واش كريونسي ولا ديبيتور، على حسب فين البوزيسيون جيتي. لونتربريز مع الفورنيسور تنقول عندها ديت، ولونتربريز مع الكليون تنقول عندها كريونس. داكوغ. بغيت الفرق ما بين الكريونس والديت. لي ديت تيكون ما بين لونتربريز والفورنيسور، ولي كريونس تيكون ما بين لونتربريز والكليون. دابا في هاد لا ريبونس هادي قال تيسولك الاستاذ لا كريونس شنو هي؟ الكريونس ما هي الا واحد السوم دارجون دو اوبري دو كليون، يعني هذاك الكليون خصو يعطينا واحد لا سوم دارجون. هادي لا بون ريبونس هي سي. بون ريبونس هي سي. ندوزو لا كيسيون نيميرو 4. لاكتيف سيركولون روغروب. دابا البروف هنا تيسولك على لاكتيف سيركولون كيس كي روغروب. زعما كاين لاكتيف سيركولون شنو تيروغروبي لنا. لاكتيف سيركولون روغروب. واش لاكتيف سيركولون اصلا فين كاين بعدا؟ لاكتيف سيركولون راه كاين في لاكتيف. لاكتيف سيركولون اور تريزوري، ولكن هنا قال لك لاكتيف سيركولون. فاش نقولوا اكتيف سيركولون اور تريزوري يعني راه لا كلاس 3، ولكن فاش نقول اكتيف سيركولون يعني راه لا كلاس 3 زائد لا كلاس 5، يعني لا تريزوري اكتيف. هادوك جوج تيسموا اكتيف سيركولون. دابا تيسولك البروف تيقول لك واش هاد لاكتيف سيركولون روغروب دي بيان اي دي كريونس دورابل. قالك واش فيه دي بيان يعني واحد المجموعه ديال الاشياء تتمسك لونتربريز بحال لي زيموبيليزاسيون لا مارشونديز ولي كريونس دورابل. واش فيه تلقاو لي زيمو دورابل؟ نو. اصلا شوف شنو الاسم ديالها، سيركولون، شي حاجه تدور ما مستقراش، يعني تتجدد. تلقاو فيه داكشي اللي موان دان نو. فاش تلقاو شي حاجه موان دان نو اللي نون دورابل، خصها تكون هنا نون دورابل. كان دي بيان اي دي كريونس نون دورابل غتكون صحيحه، الوغ كو هادي دابا راه ما صحيحاش. داكور. ندوزو لبي. واش تلقاو دي بيان اي دي كريونس، يعني تلقاو هادوك الممتلكات تمتلك لونتربريز كيما قلت لكم بحال لا مارشونديز، ولي كريونس يعني ديك الفلوس اللي تتسال لونتربريز. اصلا لاكتيف سيركولون تلقاو فيه لي كليون. فاش نقول كليون يعني كريونس، يعني داك الفلوس اللي تتسال لونتربريز الزبائن ديالها. هاد لي بيان لي كريونس واش لي او سيكل ديكسبلوطاسيون دو لونتربريز؟ نخليو هاد الجواب قريب، هذا خليوه. نشوفو جواب سي. واش تلقاو فيه دي بيان اي دي كريونس لي او سيكل دانفيستيسمون دو لونتربريز؟ لا. سيكل دانفيستيسمون دو لونتربريز شنو هو؟ مازال ان شاء الله فاش غادي توصلوا العام الثالث ان شاء الله ليسونس غادي تقراو الاناليز فينونسيير، غادي تقراو هاد لي سيكل ديال لونتربريز. كاين السيكل ديكسبلوطاسيون هو اللي تلقاو فيه لاكتيف سيركولون، و لاكتيف سيركولون والباسيف سيركولون، وتلقاو لو سيكل دانفيستيسمون. السيكل دانفيستيسمون هما داك الشيء، هذوك الاستثمارات اللي تدير لونتربريز، هو تلقاو فيه لا كلاس 1 ولا كلاس 2. هذا هو لو سيكل دانفيستيسمون، هذا هو الديكوباج ديال لو بيلون. تلقاو تسمى الديكوباج باغ سيكل ديال فونكسيون. تلقاو لو سيكل ديكسبلوطاسيون، تلقاو سيكل دانفيستيسمون هو الفوقاني، وفي الوسط تلقاو سيكل ديكسبلوطاسيون، واخر سيكل هو السيكل دو تريزوري. داكور. هاد السيكل دانفيستيسمون راه تلقاو نورمالمون فيه لاكتيف ايموبيليزي فينونسمون بيرمانون، يعني راه هاد لا ريبونس راه لا. رجعوا لا ريبونس بي.
تلقاو دي بيان اي دي كريونس لي او سيكل ديكسبلوطاسيون دونتربريز. افيكتيفمون هادوك اصلا هاديك لا مارشونديز وهادوك لي برودوي فيني لو ستوكي وهادوك لي كريونس منين جايين؟ راه جايين من هاد لو سيكل ديكسبلوطاسيون دونتربريز، يعني هاديك الدوره ديال الاستغلال تدير لونتربريز تتبيع تشري من عند الفورنيسور، تشري من عند تتبيع الكليان، فهمتوا؟ يعني هذا هو السيكل ديكسبلوطاسيون دونتربريز، يعني بي راه هو لا بون ريبونس. راني درت لكم هنا واحد لا ديفينيسيون ديال لاكتيف سيركولون. L'actif circulant d'une entreprise est constitué des actifs détenus par l'entreprise et destiné à ne pas rester durablement. Il est destiné à ne pas rester durablement. يعني moins d'un an. تقدروا تزيدوا هنا entre parenthèses moins un an. D'accord? قل من سنة. C'est-à-dire pendant moins d'un cycle d'activité. يعني قل من pendant moins d'un cycle d'activité. يعني قل من واحد cycle d'activité واحد، يعني قل من سنة. L'activité circulante se trouve dans la partie basse de bilan, يعني la partie اللي هي bien sûr droite de bilan, la partie gauche. Il regroupe principalement تلقاو فيه أهم حاجة تلقاو فيه لي روبريك تلقاو فيه هما تلقاو لي ستوك ولي كريونس et les valeurs mobilières de placement يعني لي تي في بي. شنو قلنا لا بون ريبونس هنا؟ قلنا هي لا ريبونس بي. La bonne réponse est B. Une perte. دابا تيسولك بروف انا تيقولك la question numéro 5. Une perte est inscrit يعني كاين البيرت والكان. يعني البيرت داكشي تنخسر، شريت واحد الارتيكل ب 100 درهم بعتو ب 80 درهم، شريتو ب 100 بعتو ب 80، عندي واحد لا بيرت ديال 20. الو كو شريتو ب 100 وبعتو ب 120 عندي واحد الكان ديال 20 ديال الدرهم. داكوغ، هادي هو الفرق ما بين البيرت والكان. فاش نهضر على البيرت والكان ديما الكان يعني الربح، الخساره والربح، ديما تندير الفرق ما بين باش شريت وباش بعت، ولا باش بعت باش شريت. داكوغ، ها باش شريت، ها باش بعت، وها باش شريت. هاديك لا ديفيرونس نشوف واش بيرت ولا كان. داكوغ، دابا هنا تهضر لكم البروف على لا بيرت. فاش نهضر على الكونطابيليتي ولا فاش نهضر على البيلون راه تهضر على لاكتيفيتي ديال ليكزيرسيس. داكوغ، يعني تهضر على الريزولتا ديال الريزولتا نيت ديكزيرسيس كونطابل ديالي، يعني من لو 1 جونفي حتى لو 31 ديسمبر. دابا فاش ندير هذيك التوتال ديال لاكتيف مع التوتال باسيف خرجت لي واحد لا بيرت، يعني خساره. هاد الخساره هذا واش اللي قالك الاستاذ واش تنسجلوها دون لا روبريك. بغيت يقول لي روبريك يعني اش تنقول انا؟ تنقول بان شنو روبريك راه يعني جوج ديال لي شيفر. شيفر واحد هو لا كلاس ودو شيفر هما الروبريك، ثلاثه ديال لي شيفر هما البوست وربعه ديال لي شيفر هو الكونت. داكوغ، هو قال لي دابا فين تسجلوا بين روبريك، يعني جوج ديال لي شيفر. واش لا روبريك ديال لي ديت اصلا ما كايناش شي روبريك سميتها ديت، ما كايناش. واش روبريك ديال لي كابيتو بروبر؟ كابيتو بروبر كاينه روبريك، كاينه في الفينونسمون بيرمانون، كاين لي كابيتو بروبر، كاين لي كابيتو بروبر اسيميلي، كاين لي فينونسمون، كاين لي بروفيزيون، كاين لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف الى اخره. هادو تيتسموا دي روبريك. ولكن لي ديت راه ماشي روبريك. اكتيف سيركيلون راه ماشي روبريك، هذا راه سي كلاس. اكتيف سيركيلون راه كلاس 3 هادي. واش اوكين ريبونس؟ نو. رجعوا هاد الكابيتو بروبر. هاد الكابيتو بروبر شنو نلقاو فيهم في الاصل ديالهم؟ كابيتال سوسيال، تلقاو لي زيكار، تلقاو لي ريزيرف ليغال ولي زوط ريزيرف، تلقاو فيها عاوتاني لي ريزولتا نيت ديكزيرسيس. هاديك الريزولتا نيت ديكزيرسيس واش بيرت ولا كاع تسجلوها في لي كابيتو بروبر، تدخل في كابيتو بروبر. هادشي اللي بغا يسولك البروف، قالك هاد البيرت هادي فين تتكون؟ تتكون بيان سور في لي كابيتو بروبر. وفي لي كابيتو بروبر بالضبط فين؟ في الريزولتا نيت ديال ليكزيرسيس. يعني لا بون ريبونس هي لا ريبونس اللي بي. هي لا بون ريبونس. دابا البروف تيسولك على هنا عاوتاني لو كونت بونك اي توجور ان كونت لاكتيف، اي توجور ان كونت باسيف، ان كونت داكتيف او ان كونت باسيف، ولا اوكين ريبونس نو كونفيان. يعني تيسولك على لو كونت، تيسولك على لا بونك. ديما قراو شنو مطلوب منكم في السؤال. لو كونت بونك، داكوغ. دابا داك الكونت ديال لا بونك راه فيه جوج ديال حليتو السي بي سي ومشيتو لا كلاس 5، راه كاين جوج. كاين لا بونك في الدي بي وكاين لا بونك تلقاوها في الكريدي. إلا لقينا في الدي بي يعني لي زومبلوا، ولا لقينا في الكريدي يعني لو ريسورس. داكوغ. دابا هاد لا بونك إلا كانت عندنا في هذا في الدي بي تنقولو شنو؟ تنقولو بونك راه سولد كريديتور، تتسمى تريزوري باسيف، كونت 5541. أنا نفسر لكم كل واحد شتي. ولا كانت سولد ديبيتور بيان سور تنكتبوها في الجهه ديال الكريدي وتنقول بان البونك إلي دو سولد ديبيتور.
وهذه تتعني بأن عندنا لا تريزوغي أكتيف كونت 5-1-4-1. داكوغ. دابا شنو تتعني لا بونك سولد كريديتور ولا سولد ديبيتور؟ إذا كانت لا بونك السولد ديال لا بونك سولد كريديتور سافو دير كوا؟ سافو دير بأن لا بونك تتسني الفلوس. داكوغ؟ يعني فاش درت أنا جمعت لي كالكول ديالي لقيت بأنني مبقاوليش الفلوس في البنكة، بالعكس البنكة مازالت تتسني هي الفلوس. هذه تتسمى في هذا الوقت هذا بونك سولد كريديتور، يعني تلقاو فيها تريزوغي باسيف. وهاد لا تريزوغي باسيف راه هي واحد لي ديت تلقاو فيها واحد لي ديت لي قل موان دان، يعني واحد شي حاجة خصها تخلص في أقرب وقت، ماكسيموم كاع 3 موا ولا 4 موا. داكوغ؟ يعني شي حاجة قريبة بزاف خصها تتأدى. باغ كونطخ فاش تلقى لا بونك سولد ديبيتور يعني أنا العكس كيما قلت لكم في سولد كريديتور. سولد ديبيتور أنا تنسال البنكة، في سولد كريديتور البنكة تتسني، ولكن في سولد ديبيتور أنا تتسال البنكة. شنو تيعني هادوك الفلوس ديالي محطوطين في البنكة؟ شنو تيعني في الأصل؟ تيعني أنني أنا تنسال البنكة، عندي حقوق عند البنكة خصها تأديها لي، وهاد الحقوق ديالي شنو هي؟ هي ديك الفلوس اللي راني حاط عندها خصها تعطيها لي نهار نبغيها. داكوغ؟ هادي تتعني لا بونك سولد ديبيتور، يعني داكشي اللي عندي في البنكة راه يعني مازال عندي فلوس في البنكة، أنا تنسال البنكة ماشي هي تتسالي. داكشي باش نهضرو على سولد ديبيتور. وبيان سور تتكون بوزيتيف تريزوغي تنديرو لونجيسترومون ديالها تريزوغي اكتيف في الكونت 5-1-4-1. داكوغ؟ يعني نرجعو دابا لي بروبوزيسيون اللي عطيه البروف. قالك لو كونت بونك اي توجور ان كونت لاكتيف. لا، انا كيما قلت لكم بلي نيميرو دو كونت راه بارفوا تلقاه ان كونت ديال لاكتيف وبارفوا تلقاه ان كونت باسيف. توجور ان كونت باسيف لا ماشي فورسيمون. واش ان كونت اكتيف و ان كونت باسيف؟ يعني تقدر تكون ان كونت اكتيف كيما تكون ان كونت باسيف ايفيكتيفمون. يعني لا بون ريبونس راه هي سي. بما اننا ابوردينا هاد لا كيستيون ديال لا بونك بغيت نرد لكم البال يجزيكم بخير. لو كونت كاس اتونسيون ردوا البال مزيان. كون دابا عطاك البروف هنا لو كونت كاس اي، واش تسمعوني مزيان؟ هذا راه سؤال تقدروا تطيحوا فيه يا اما في الاكزاما ولا تقدروا تطيحوا فيه حتى في لوغال فاش تكونوا تدوزوا شي كونكور باش انكم تكملوا قرايتكم في الماستر، ولا شي كونكور باش انكم توظفوا الى اخره. مثلا يقول لك لو كونت، مثلا هذاك السيد اللي كيدوز لك الامتحان تيقول لك لو كونت كاس اي، واش توجور ان كونت لاكتيف ولا توجور ان كونت باسيف ولا ان كونت لاكتيف ولا ان كونت باسيف ولا اوكين ريبونس نو كونفي. الا قال لك لو كونت كاس اي تقولوا الي توجور ان كونت لاكتيف. راني فايت شرحتها في الفيديو الماضي. لا كيس ما عمره ما تيسالنا. الا قلتي بان لا كيس يقدر يكون ان كونت لاكتيف ولا ان كونت باسيف، ولا قلتي توجور ان كونت باسيف، يعني سافي دير كوا؟ سافي دير بان سميتو لا كيس تيسالك، ولا كيس كما تعرفوا شي حاجه جامده. يعني الا عمرتيه بالفلوس راه تلقى ديك الفلوس، خويتيه بديك الفلوس راه ما تلقاش فيه. داكور؟ يعني ما عمر لا كيس يعطيك الفلوس ولا تيسالك هو، ما تيسالكش، لحقاش راه ماشي اورغانيزم، ماشي واحد المؤسسه ماليه اللي عندها الفلوس وحاط تحطهم فيها. لا، قلت الا عمرتي بشي فلوس راه تلقاها، خويتي راه ما تلقى حتى شي حاجه. يعني هذا الشيء باش لو كونت لا كيس تيكون توجور ان كونت داكتيف، يعني لا ريبونس ا. داكور؟ عقلوا مزيان على هذه القضيه ديال لا كيس. ندوزو دابا لا كيسيون رقم 7. غادي ندخلو واقيلا الدوزيام بارتي، هي هادي الدوزيام بارتي دابا. غادي ندخلو دابا الدوزيام بارتي. الدوزيام بارتي كيما قلت لكم راها براتيك. غادي نشوف واحد المجموعه ديال لي زيلمون، واحد المجموعه ديال الاشياء اللي بيان سور غادي نحاولو نجاوبو عليها. دوز اسوسي جوج ديال الشركاء ابورت دي بيان، سيتي يعني جاب واحد المجموعه ديال الممتلكات ديالهم. سيتي سي ابري بور لا كرياسيون دو لونتربريز. واحد جوج ديال الشركاء اسسوا واحد لونتربريز سميتها خالي وجونفي 2000 سواء 2001 2002 2003، يعني فوقاش تكريات هاد لونتربريز. المهم لو 1 واحد لاني 2001 2015 2016 المهم اللي بغيتو. اش تلقاو الفورنيسور، تلقاو لي فري بريليمينير، تلقاو لي ديسپونيبيليتي اون كيس، يعني الفلوس اللي في لاكيس، لوكال مارشانديز 3 بيرو، امبرانت اوبري زيتابليسمون ديال الكريدي ولا داين بنك، دوغي دو كريدي 5 ans، برودوي فيني 3 اورديناتور، لي زافوار بونكير، غارونتي دوني او كليون ها شحال الغارونتي دوني، فون كوميرسيال، اكسيون ا ريفوندر، لي اكسيون ا كونسيرفي ديورابلمون. داكور؟ وهادو واحد المجموعه ديال لي زوبيراسيون اللي دارتهم لونتربريز. علاش؟ باش اننا من بعد خصنا نديرو لي كونت شيماتيك ديال كل واحد، وطالب منا من بعد البروف طالب منا باش اننا غادي نديرو لا بالونس و لو سولد ديال كلكو كونت. داكوغ؟ دابا نشوفو ان شاء الله شنو هو الجواب الاول. السؤال الاول شنو تيقول بانه الطرافاي افير لو مونطون دو كابيتال سوسيال دو لونتربريز اي. كما كتشوفوا
هنا ما كاينش لو كابيتال، الا رديتو البال مزيان كاين ان نونسومبل ديال لي زيمو ديال لا كلاس ديال لاكتيف وان نونسومبل ديال لي زيمو ديال الباسيف، ولكن لو كابيتال ما كاينش. واحد لي مو اللي هو مهم، وفين تلقاو الكابيتال؟ تلقاوه في الباسيف بيان سور، تلقاو فيه، تلقاو في الكابيتو بروبر، فينونسمون بيرماني، داكور، روبريك واحد يعني 11. واخا باش نديتيرمينيو هاد الكابيتال راه كاين جوج ميثود، يا اما انك ترسم البيلون ديالك، تحط لي زيلمون هادي اكتيف هادي باسيف، ترتب لي زيلمون ديالك، واما تديتيرميني بواحد الطريقه، واحد لا ميثود اللي هي رابيد. شوفوا نتوما شنو طالب منكم البروف، واش طالب منك انك دير واحد لو بيلون باش ديتيرميني الكابيتال، ولا طالب منك فقط انه فقط تحدد له الكابيتال شحال تيساوي. انا ارتأيت انني نديرهم بجوج باش اننا نراجعوا اون ميم طون نراجعوا البيلون، وغادي اون ميم طون نديتيرمينيو هاد الكابيتال هذا. دابا الفورنيسور، فاش نقول الفورنيسور مثال درهم، فين تلقى الفورنيسور؟ الفورنيسور تلقاوه في هذا في الباسيف سيركولون او تريزوري، تيجي الباسيف سيركولون او تريزوري. كما تشوفوا هذا هو البيلون ديالي، البيلون او 1 لاني 2000 داكور. هذا البيلون ديال الديبار، يعني اول بيلون غادي تفتح به لونتربريز، هذا تبدا به المشوار ديالها. وكتشوفوا هنا راه تلقاو لي كلاس. وكما بغيت نشير واحد النقطه مهمه ثاني، عندك لي زيتات سانتيز، البيلون سي بي سي وليتات سو جيستيون الى اخره. هذوك لي زيتات سانتيز راه تلقاو فيهم غير لي روبريك ولي بوست، ما تلقاوش فيهم لي نيميرو دو كون، ما تلقاوش فيهم لي كونط. هانتوما كتشوفوا تلقاو غير 3 شيفر ولا 2 شيفر صافي، هادشي اللي تلقاو. تلقاوش 4 شيفر. الا تصوروا معايا يكون دابا البيلون فيه 4 شيفر، فيه هذوك لي كونط ديال 4 شيفر، تلقاو فيه لي كونط. عرفتي قداش غادي يولي هاد البيلون؟ راه خصني 3 ديال الورقات ولا 4 باش عاد انني ندير بيلون داكور. وهاد لا بريزونطاسيون بيان سور راها ستوندار، وراه الكود جينيرال ديال النورماليزاسيون كونطابل هو اللي فارضها. ولا رجعتو حتى للبلون كونطابل غادي تلقاو في الاخر ديال البيلون ديال البلون كونطابل غتلقاو واحد الستركتور ديال البيلون كيفاش خصو يدار وكيفاش خصو يحترم. وسيروا حتى لجوجل، ديروا غير في جوجل اي بيلون، ديروا بيلون ديال اي لونتربريز كيما بغيتو، وشوفوا شنو غادي تلقاو فيه لي زيمون، تلقاو فيه غير لي روبريك ولي بوست. دونك بارفوا تلقاو هاد لي كلاس داكور. غندير لكم لي كلاس هنا باش ما تلفوش، باش انا كلشي يكون واضح. اما هو في الاصل تلقاو فيه غير لي روبريك ولي بوست داكور. واخا اول اليمون هو الفورنيسور. الفورنيسور فين تلقاوه؟ تلقاوه في باسيف سيركول اور تريزوري. ها باسيف سيركول اور تريزوري، تنجي تندير الفورنيسور ديالي، فورنيسور 100000 درهم. تري بيان. تجي عاوتاني لي فري بريليمينير. لي فري بريليمينير فين كاينين؟ في لاكتيف. لاكتيف ايموبيليزي، وبالضبط فين؟ في لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. هما لي فري بريليمينير 9000 درهم. تري بيان. تجي عاوتاني تنقول ديسبونيبيليتي اون كاس. شنو تعني ديسبونيبيليتي اون كاس؟ يعني داكشي اللي عندي في لاكاس 15000 درهم داكور. لاكاس فين كاينه؟ كاينه في التريزوري اكتيف، ها هي لاكاس 15000 درهم. تري بيان. تنجي عاوتاني شنو عندي اللوكال. فاش نقول لوكال يعني شنو عندي؟ اللوكال عندي مثلا نقدر نقول لي كونستركسيون داكور. كونستركسيون بشحال؟ ب 46000 درهم. اللوكال لا، اللوكال 340,000 لي كونستركسيون، هما اللوكال 340,000. من بعد شنو عندي المارشونديز. فاش نقول مارشونديز يعني لي ستوك، يعني لا كلاس 3 اكتيف سيركولون اور تريزوري. نجي المارشونديز، ها هي ندير ستوك المارشونديز 35000 درهم. تري بيان. عندي عاوتاني 3 بيرو. فاش نقول 3 بيرو يعني شنو؟ ماشي ماتيريال انفورماتيك. 3 بيرو يعني راه موبيلي دو بيرو، يعني الاثاث ديال البيرو موبيلي 25000 درهم. تنجي الموبيلي دو بيرو، ها هي. ولكن عندي موبيلي دو بيرو وعندي عاوتاني ميمكنش عاوتاني موبيلي دو بيرو، لحقاش موبيلي دو بيرو راه هذا كيما قلت لكم قبيلات، هاد موبيلي دو بيرو راه سيت ان كونط داكور. ها هي جيت هنايا وجمعتو مع هاد البوست هذا اللي سميتو موبيلي ماتيريال دو بيرو داكور. عندي موبيلي دو بيرو هو 25000 درهم، ها هي. مازال غادي نزيد عليه شي حاجه اخرى. emprunte auprès d'une banque durée de crédit. يعني فاش يكون emprunte auprès d'une banque يعني هذا راه emprunte auprès des établissements ديال الكريدي، يعني 250,000 درهم. هذه ديت دو فينونسمون، اوتر ديت دو فينونسمون، اوتر ديت دو فينونسمون. بيان سور هاد emprunte auprès des établissements دو كريدي راه تجمعوا في البوست ولا في البوست ديال اوتر ديت دو فينونسمون اللي هو الكونط هو لا روبريك ولا البوست واحد 250,000 درهم. الاخر عندي لي برودوي فيني، يعني لي ستوك اكتيف سيركولون اور تريزوري. برودوي فيني 30000 درهم.
شنو اخر عندي عاوتاني 3 زورديناتور، يعني 3 زورديناتور يعني ماتيريال انفورماتيك. وهنا دابا غادي نجمعو مع هذاك البوست اللي قلت لكم قبيلات ديال الموبيلي ماتيريال بيرو، فيه موبيلي دو بيرو، فيه لو كونط موبيلي دو بيرو، فيه ماتيريال انفورماتيك. 25 زائد 21 تعطيكم 46 درهم. افواغ بونكير يعني افواغ بونكير، افواغ يعني قالك افواغ يعني داكشي شي حاجه انت عندك في البنكه. افواغ بونكير يعني 150,000 درهم عندي في لا بنك، 15 مليون. ها هي لا بنك 150,000 درهم. شنو اخر عندي عاوتاني اكسيون ا غوفوندر. فاش نقول انا اكسيون فين كاين دو تيب داكسيون. كاين تيتر بارتيسيباسيون، كاين في اكتيف كاين في لي زوموبيليزاسيون فينونسيير، وكاين في لي تي في بي يعني في الكلاس. ولكن هو شنو قالك البروف؟ قالك ا فوندر ا غوفوندر شرينا باش نعاودو فيهم نبيع. وراني في الامتحان الفايت شرحت لي تي في بي شنو الهدف منهم. يعني واحد المجموعه ديال السندات ولا واحد المجموعه ديال لي فالور تنشريوهم باش نعاودو فيهم البيع. تنشريو مثلا واحد لاكسيون تنشروها ب 100 فواحد الوقيته تكون رخيصه، من بعد فاش يطلع الثمن ل 120 تنعاود فيها البيع. داكوغ تنبقى تتسنى حتى تيطلع البيع باش نعاود فيها البيع. هادي تسموا لي زاكسيون ا غوفوندر. علاش؟ عندهم واحد البيت اللي هو سبيكولاتيف، ماشي الهدف ديالهم انا شريتهم باش يبقاو عندي دورابلهم ولا. وفاش تكون انا حاجه شريتها باش نعاود فيها البيع يعني موان دان نو، ولا كانت موان دان نو بيان سور فين غتكون؟ غتكون في لي تي في بي، لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. ها هي غادي نلقاوها هنا تيتر اي فالور دو بلاسمون. جمعتو في هاد البوست ديال 350 ديال تيتر اي فالور دو بلاسمون 45,000 درهم، الروبريك ديال تي في بي. لي زاكسيون ا كونسيرفي دورابلومون يعني ضد العكس ديال هادو ا كونسيرفي دورابلومون يعني بلوس دان نو، وهادو ا غوفوندر يعني موان دان نو. دابا هاد لاكسيون ا كونسيرفي دورابلومون فين تلقاهم في لي زيموبيليزاسيون فينونسيير يعني اكتيف ايموبيليزاسيون فينونسيير. ها هما لي تيتر دو بارتيسيباسيون. مازال واحد الحاجه وقيلا 20,000 درهم ديال لي ديبو ما هضرناش عليهم، نقص اعتذر. هادي كارونتي دوني. دابا هاد الكارونتي دوني يعني واحد الفلوس عطيناك سو فورم دو كارونتي كما فايت شرحت حتى هي في الفيديو الماضي. هاد الكارونتي دوني هما دي ديبو يكوسيومو فيرسي. مثلا فاش تبغي تكري شي محل ولا تبغي تكري شي ديبو، شركه تبغي تكري شي كراج باش انا تستوكي فيه السلع ديالها، تعطي واحد لا كارونتي. علاش؟ الا بغيتي تقولوا بحال مثلا الا بغيتي تقول مثلا التسبيق ديال واحد الشهرين ديال الكرا، هذيك الفلوس تعطيكم كارونتي. حتى لما خلصات هذاك مول هذاك الكراج يلقى الفلوس باش انه يغطي هذاك الخلاص اللي ما تخلصش. داكشي كان خاصو يتخلص وما خلصاتوش الشركه، تلقى ديك الفلوس باش يغطي بها هذوك النفقات. ولا مثلا لونتربريز الا دارت مثلا داك الكراج خسرات فيه شي حاجه، ضيعت فيه شي حاجه، هذوك الفلوس تيغطي بها هذوك النفقات ديال الاصلاح ديال هذاك الكراج. داكور 20,000 درهم. هادي ديبو يكوسيومو هادي دوني كانت فيرسي. دابا هادي راه فيرسي، دوني هي فيرسي، وكانت غوسو راه غتكون بيان سور باسيف. دابا هنا راها دوني يعني فيرسي لونتربريز عطاتها. ها هي تلقاو هنا تلقاو حتى هي باغمي لي زيموبيليزاسيون فينونسيير ديبو يكوسيومو فيرسي اوتر كريونس فينونسي 20,000 درهم. داكور. دابا غادي نكون صاوبت البيلون ديالي كامل. ها هو الاكتيف مع الباسيف. دابا تنجمع التوتال ديال الاكتيف. وباش نقول لكم واحد الطريقه اخرى باش تبقاو تسهلوا عليكم لي كالكول، ما تبقاوش تحسبوا بحال مثلا هاد باش يكونوا هكا لي شيفر ردوا البال مزيان. باش يكونوا شيفر كاملين هكا تيكونوا ثلاثه الاصفار يعني الاعداد الاخيره من الرقم تيكونوا اصفار. يعني بحال دابا ندير 9 زائد 80 زائد 340 زائد 46 زائد 20 زائد 120 تعطيني 615. 615 نضربها ب 1000 تعطيني 615,000. باش تسهلوا عليكم لي كالكول فاش تكونوا تحسبوا في الكالكولاتريس. وردوا البال مزيان، هاد الطريقه اللي قلت لكم راه تبغي شويه د لا براتيك باش تكونوا تخدموا التمارين ديالكم. ولكن ما كنتش تضبطها مزيان ما ديرهاش نهار الامتحان، خدم عادي. حيت بارفوا راه تبقى شي الا قلتي غير صفر هنا ما كتبتيش الصفر في الكالكولاتريس، حيت بارفوا الكالكولاتريس فاش تقوي عليها الاعداد اخاص هاد الكالكولاتريس سيونتيفيك فاش تقوي عليها الاعداد توصل لواحد الوقيته تبقى تبلونطا. ما هذاك الصفر واخا تتبرك عليه ما تيدوزش، ولا شي عدد واخا تتبرك عليه راه ما تيدوزش. علاش؟ لحقاش تتقاد، خاص تكثر عليها الاعداد باش انا نجمعو تتقاد. يعني 2 شيفر 4 شيفر صافي ندير تساوي، عاوتاني نزيد عليهم 3 شيفر 4 شيفر ندير تساوي، ما نكتبش الاعداد بزاف عاد ندير تساوي في الثالث. داكور. وشوفوا نتوما الطريقه باش يعجبكم الخدمه. انا المهم الطريقه تخدم هي هذه ديال تدير 9 زائد 80 زائد 340 زائد 46 زائد 20 زائد 120 ديك التوتال تيعطيني تزيد له 3 الاصفار في الاخر. المهم التوتال ديال الاكتيف موبيزي هو هذا توتال 1. تجمع عاوتاني التوتال ديال الاكتيف سيركيلون هو التوتال 2. تنجمع 35 زائد 30 زائد 45 تعطيني 110. تنجمع عاوتاني التريزور هو الاكتيف ديالي 150 زائد 15 تعطيني 165. هذا هو التوتال 3.
شنو هو دابا التوتال جينيرال د لاكتيف؟ ما هو الا التوتال 1 زائد التوتال 2 زائد التوتال 3 كيعطيني التوتال جينيرال ديال 890. وقاعده مهمه في الفيلو هو خصو يكون توجور التوتال اكتيف يساوي التوتال باسيف. تنحط هنا التوتال اكتيف ونحط هنا عاوتاني التوتال باسيف اوتوماتيك. اجي التوتال باسيف عرفتي واش تنلقى؟ ما عنديش كابيتال عاد نقلب عليه. ميمكنش نجمع التوتال حيت مازال خاصني كابيتال داكوغ. ندير الفورنيسور تنحطو في التوتال ديال الباسيف سيركولو تريزوري باسيف ما عندناش مكايناش داكوغ. دابا تنقبض هاد 890 تنقص منها 250 تنقص منها 100000 داكشي اللي خرج لي هو الكابيتال داكوغ. راه غادي تخرج لكم شحال يخرج لكم؟ يخرج لكم 540000 540000 هو المونطو ديال الكابيتال. ها هو 540000 هذا هو المونطو ديال الكابيتال داكوغ. وبيان سور فاش تجمع 540000 زائد 250 غتعطيكم 790000. 790000 زائد 100000 هانتوما 7 زائد الواحد راه 8 بقات 6 مع الصفر هي 890000 هي 890000 كاين. يعني ندير ليكاليتي في البيلون ديالي توتال جينيرال ديال لاكتيف تساوي توتال جينيرال ديال باسيف. كاين هاد لا ميثود هادي اللي قلت لكم كيما بالبيلون على حساب شوف نتوما دابا البروجي تيطلب منكم واش طالب منكم انكم ديروا بيلون هكا ولا ما طالب منكم حتى شي حاجه. طالب منك انك دير غير تحدد غير التوتال ديال الكابيتال. الا كان طالب منك تحدد غير التوتال ديال الكابيتال بلا ما دير هاد الطريقه هادي ديال البيلون بلا ما تضيع فيها الوقت داكوغ. انا المهم درت معكم لي دوز اوبسيون. طلب منكم البيلون ها البيلون، طلب منكم ما طلبوش منكم البيلون دير لا ميثود رابيد. ميثود رابيد شنو تقول؟ تقولك بان التوتال اكتيف تساوي التوتال باسيف داكوغ. تجمع هادوك لي مونطو تنشوف فورنيسور فين باسيف تنديرو في الجهه الاخرى تنديرو في الجهه الاخرى من تساوي. فري بريليمينير اكتيف ايموبيليتي تنديرو في الجهه الاخرى من هذاك من تساوي. ديسبونيبيليتي اون كيس فين كاين في لاكتيف نديرو في الجهه لاكتيف. لوكال فين كاين في لاكتيف. مارشانديز في لاكتيف 3 بيرو في لاكتيف. لومبرانت اوبريز ديتابليسمون دو كريدي في الباسيف. برودوي فيني اكتيف. اوترا اورديناتور اكتيف. افوار بونكير اكتيف. Garantie donnée au client actif, fonds commercial actif, action en vente active, action conservée durablement actif. D'accord, je n'ai pas les capital. هانتوما كما تشوفوا هنايا هتساوي كاع هادشي اللي كاين هنا هادشي كامل اللي سيليكسيوني دابا بالزرق كي تشوف سيليكسيوني هادشي راه كامل اكتيف. وهادشي اللي مور تساوي راه باسيف بيان سور بلوس لو كابيتال اللي تنقلبوا عليه. تجمع لي كالكول ديالي هاد التوتال اكتيف عندي 890 يساوي 350 زائد لو كابيتال. 890 هو التوتال اكتيف ها هو داكشي اللي كنا قبيله توتال اكتيف 890 تساوي 350 زائد لو كابيتال. الكابيتال عندي ما معروفش ولكن اللي فاسي دابا باش نديتيرميني تندير كابيتال هي تدير 890 ناقص 350 حقاش دايره فيها الزائد. الا رجعت لهنا تولي بالناقص 890 ناقص 350 غتعطيني 540000 درهم. هذا هو الكابيتال ديالي داكوغ. دابا تيسولك البروف لو مونطو دو كابيتال سوسيال اي دو لونتربريز اي. تيسولك الكابيتال شحال تيساوي واش 330 ولا 540 ولا 200 ولا 500. يعني راه باينه راه 540 يعني لا بون ريبونس راه هي بي داكوغ. هادو واحد لونسومبل ديال لي زوبيراسيون دارتهم لونتربريز. بيان سور دابا غادي ندوزو عاوتاني كيسيون اخر. تيسولك البروف على لو سولد دو كونت جوست 3 5 موبيلي ديال البيرو. بيان سور تيسولكم هادشي السؤال. السؤال هو هذا لو سولد دو كونت جوج 3 5 1 موبيلي دو بيرو اي. تيسولك على الصوت ديال هاد لو كونت تيسولك على الصوت ديال الكونت بونك وتيسولك على الصوت ديال لاكاس وبيان سور تيسولك في الثالث تيقولك لو صوت ديال لا بالونس. يعني هنا في هاد لوكا هادي غادي نفتح الكونت شيماتيك ديال الموبيلي بيرو ديال لا بونك وديال لاكاس. ولكن بما انه تيسولني على لي سولد ديال لا بالونس في هاد الامتحان هذا في هاد لوكا هذا راه ميمكنش نفتح غير هاد ثلاثه ديال لي كونت شيماتيك غير ديال الموبيلي دو بيرو ولا د لا بونك ولا ديال الكس. خصني نفتح لي كونت شيماتيك كاملين باش واحد المجموعه ديال لي زوبيراسيون كل اوبيراسيون غتقيس واحد الكونت شيماتيك داكوغ. باش غادي دابا ان شاء الله غادي نبداو نخدمو كل اوبيراسيون. نصغر شويه هادشي هاكا مزيان صافي. لي زوبيراسيون ديالي هما هادو هما لي زوبيراسيون اللي دارت هاد لونتربريز خليل دارتهم كاملين في شهر واحد يعني في جونفي. لونتربريز خليل افيكتوي لي زوبيراسيون سويفونت يعني دارت هاد لي زوبيراسيون pendant le mois ديال جونفي. نهار 2 شهر واحد
قبل عندما غادي نبداو لاناليز لي زوبيراسيون انا راني هاد بيان سور غادي نديرو هاد لو كرون ليفر، هاد لي كرون ليفر اش تلقاو فيه كرون ليفر اش تلقاو فيه لي كلاس كاملين، تلقاو فيه لي كلاس كاملين، تلقاو في لو كونت لي كونت ديال فينونسمون بيرمانون يعني لا كلاس 1 انا راني فتحتهم. شنو هادو اللي تشوفوا هنا لي سولد اللي هنا راه هما لي سولد اللي كاينين في لو بيلون فيرتو ولا البيلون ديال الديبار داكوغ. راني فتحت لي كونت ديالي هنايا، هنا عاوتاني لو كونت ديال لاكتيف ايموبيليزي راني فتحتهم كاملين تيجيني ساهل الخدمه. لو كونت ديال لاكتيف سيركول عاوتاني اور تريزوري، هاد الارقام اللي تشوفوا هنا راه جبتهم من البيلون يعني نهار واحد في شهر واحد شحال كان لو سولد ديال البرودوي فينا، شحال كان السولد ديال المارشانديز. لي كونت ديال باسيف سيركول اور تريزوري كذلك راه شحال كان التوتال ديال ولا السولد ديال الكونت فورنيسور، ولو كونت ديال التريزور اكتيف شحال كان، وغادي نحتاجو بيان سور واحد الكونت ديال لي برودوي. دابا نبداو لي زوبيراسيون ديالنا وحده بوحده تناناليزيوها ونشوفو فين غادي نديروها في انا كونت شيماتيك غادي نخدمو بها. عندنا اول اوبيراسيون هي الاشا دون فواتور، شرينا واحد لا فواتور 100000 درهم. 100000 درهم هادي راه 100000 درهم خاصها تكون نورمالمون ناقص واحد الصفر هنايا داكوغ، واحد الصفر هنا 100000 درهم هادي مواتي باغ شيك بونكير و لو ريست ا كريدي سو 15 موا فاكتور نيميرو بي 11. دابا شنو درنا هنا؟ شرينا واحد الفواتور، فاش تنقول اشا دي فواتور يعني راه ماتيريال دو ترونسبور داكوغ، يعني فين خصني اونجستريها؟ خصني اونجستريها باغمي لي زيموبيليزاسيون ديال ماتيريال دو ترونسبور داكوغ. دابا هاد ماتيريال دو ترونسبور باش شريناه شنو هي لا تريزوري اللي خدمنا بها، لا تريزوري اكتيف اللي خدمنا بها؟ خدمنا لا مواتي يعني 50000 درهم باغ تشيك، يعني حركنا لا بنك فلوس غتخرج من البنكه، ولكن لو ريست ا كريدي سور 15 ans. وفاش نكون نشري واحد ليموبيليزاسيون باغ كريدي وهاد الكريدي لو ديلي دو رومبورسمون ديالو اي بلوس دان نو، يعني هنا 15 mois يعني بلوس دان نو، تخدم لو كونت فورنيسور ديموبيليزاسيون. كون كانت موان دان نو يعني كانت مثلا ريست ا كريدي سور مثلا 8 mois يعني غادي يخدم انا بلو كونت ديت سور اكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون باسيف سيركولو اور تريزور داكوغ. ولكن هادي بلوس انا اكثر من 15 موا اصلا غادي نلقاها في السيكل دانفيستيسمون، غادي نلقاها فوق في هذوك لي زيمو دو بلوس دان نو يعني فين كان فينونسمون بيرمانون فورنيسور دي زيموبيليزاسيون داكوغ. نمشيو نكونطابليزيو دابا هاد لوبيراسيون ديال جوج في شهر واحد. اول كونت غادي نديبيتيوه هو الكونت ديال الاكتيف، لحقاش ديما في الجورنال غتنديبيتيو لو كونت ديال الاكتيف، عاد تنديبيتيو لو كونت ديبيتي، عاد تمشيو نكريديتيو لي كونت الاخرين داكوغ اللي كتبتو في الجورنال. داكشي غادي نديرو حتى حنايا في لي كونت شيماتيك ديالنا. غادي نديبيتيو الكونت ماتيريال دو ترونسبور، باش غادي نديبيتيو بشحال شرينا ب 100000 داكوغ، شرينا ب 100000 درهم. وقت شرينا نهار جوج شهر واحد داكوغ. وباش خدمنا قلنا مواتي اكريدي ومواتي بلا بنك. مواتي اكريدي يعني فورنيسور دي موبيليزاسيون، فين هو فورنيسور دي موبيليزاسيون؟ هو غتلقاو لو كونت 1486 راه كاين في الفينونسمون بيرمانون 50000 درهم، كريديتو ب 50000 درهم لحقاش هذا واحد لي كونت اللي هما تيتكريديتاو، لحقاش لي كونت ديال الباسيف ولي كونت ديال لي برودوي تيتكريديتاو داكوغ. نهار جوج شهر واحد داكوغ. هاني لا مواتي الاولى قلنا اكريدي سور 15 موا، ولا مواتي الثاني باش تخلصات باغ لا بونك يعني غادي نمشي نخرج الفلوس من البنكه. ها الكونت بونك ديالي غادي نخرج منه 50000 درهم، تخرج 50000 درهم هادي ديال نهار فوقاش بونك نهار جوج شهر واحد 50000 درهم خرجت من لا. نشوفو عاوتاني لوبيراسيون الثانية ديالاش اش تقول. نهار 3 في شهر واحد فونت دو مارشونديز، يعني هنا دابا بعنا، يعني بما اننا فونت يعني غادي نحلو واحد الكونت شيماتيك جديد اللي هو فونت دو مارشونديز. شحال بعنا 20000 درهم ريغلي اون اسبيس، يعني راه تخلصات بليسبيس، يعني غادي نكريديتي لو كونت فونت مارشونديز وغادي نديبيتي شنو فلوس دخلات لاكيس ليسبيس يعني لاكيس داكوغ. غادي نفتح واحد الكونت شيماتيك اللي هو سميتو فونت يعني في الكرون ليفر بيان سور في لي زيلمون ديال لي برودوي، ولكن قلت لكم لي زيلمون ديال لي برودوي راه حتى هما راه هذا الكونت تيتكريديتا. فمين نديرها؟ نهار 3 في شهر واحد، نهار
5 شهر واحد. فونت مارشانديز، فلوس باش دخلت لاكيس، يعني بما ان الفلوس دخلت باللاكيس يعني راه هاد 20000 درهم راه بيان سور غتجي في الديبي، 20000 درهم في الديبي فوقاش نهار 3 شهر واحد، 3 شهر واحد. داكوغ، هي ليغاليتي عندي في البيلون ديالي، واحد الكونط راه ديبيتا هو لاكيس، وكونط لاخر تكريديتا 20000 يعني راه عندي ليغاليتي في الجورنال ديالي. إلا كنتو خدامين بالجورنال توجور فيريفيو ليغاليتي في لارتيكل الجورنال ديالكم. لوبيراسيون ديال نهار 4 في شهر واحد، ريغلومون او فورنيسور دو مارشانديز دون سوم 6000 درهم باغ شيك بونكير. يعني هذا واحد الفورنيسور خلصناه فلوسو، يعني هاديك الفلوس اللي كتيسالنا خلصناه فيها، خلصناه فواحد المبلغ ما داكشي اللي كتيسالنا. يعني فاش نقول فورنيسور يعني ديت، فين كاين الفورنيسور بيان سور راه كاين في الباسيف سيركولور اوغ تريزوري. خلصنا بشحال؟ 6000 درهم باش تخلصات بلا بونك، يعني الفلوس تخرج من البنك نهار 4 في شهر واحد. باش نقلب على الفورنيسور، بيان سور كاين في الباسيف سيركولور اوغ تريزوري، ها هو الفورنيسور. فاش تكون اون نوفيل ديت، فاش تكون واحد ديت جديده تنكتبها في الكريدي، ولكن دابا راني خلصتو يعني غادي ننقصها. فاش غادي ننقصها يعني غادي نكريديتها في الديبي، بقاش هاد لي كونط ديال لاكتيف الباسيف تينقصوا في الديبي وتيتزادوا في الكريدي، والعكس لي كونط ديال لاكتيف تيتزادوا في الديبي وتينقصوا في الكريدي، راه لو كونطرير. داكوغ، 4 في شهر واحد خلصت الفورنيسور ب 6000 درهم، وبما انني ديبيتيت هاد لو كونط خلصت الفورنيسور خصني نكريديتي ان اوتر كونط، يعني لو كونط الاخر اللي خرج منه الفلوس اللي هو لا بونك بيان سور. لا بونك نهار 4 في شهر واحد تخرج 6000 درهم، لا نهار 4 في شهر واحد. داكوغ، نمشيو للكلوتور عاوتاني لوبيراسيون تاع ديال نهار شهر 5. فونت د مارشانديز، يعني بعنا مارشانديز عاوتاني. فاش نقول فونت مارشانديز يعني ليزيلمون ديال لا كلاس 7، 34000 درهم بيابل. كيفاش تخلصات هاد 34000 درهم؟ تخلصات 14000 درهم اون اسبيس يعني بلا كاس، يعني الفلوس تدخل لاكاس، يعني لاكاس غادي يطلع، ولو غير صاتك اكريدي. فاش تكون عندي فونت اكريدي يعني راه كاين كليان، كاين لو كليون، يعني تنديبيتي لو كليون، تنديبيتي لاكاس اللي بليسبيس، وتنكريديتي التوتال اللي هو الفونت مارشانديز لا كلاس 7. داكوغ، نبداو باش نديبيتو كريديتو ماشي مشكل، كريديتو فونت مارشانديز ب 34000 درهم. 34000 درهم، 34000 درهم ها هي نهار 5 في شهر واحد، نهار 5 في شهر واحد. داكوغ، نهار 5 في شهر واحد لو كليون نهار 5 في شهر واحد لاكاس دازت 14000 في لاكاس نهار 5 في شهر واحد، ولو غيست اكريدي يعني خصني نمشي نقلب على لو كليون. اليوم راه كونط لاكتيف سيركيلون اوغ تريزور. الكليون ها هو، لو غيست شحال غادي يكون مازال؟ لو كليون لو غيست تبقى 20000 درهم، 20000 درهم نهار 5 في شهر واحد. ها هي 5 في شهر واحد، 20000 درهم زائد 14000 درهم هي 34000 درهم. 34000 ها هي هادي، يعني عندي ايغاليتي في لارتيكل جورنال ديالي. في عاوتاني لوبيراسيون اللي من بعد فاش تقول recouvrement d'une créance sur un client د 10000 درهم اون اسبيس. يعني شنو كاين؟ يعني recouvrement يعني ردينا واحد الكريونس، يعني الكليان خلصنا في واحد الكريونس اللي كانت عليه ديال 10000 درهم باش رديناها بليسبيس، يعني الفلوس غادي تدخل لاكاس ب 10000 درهم نهار 5 في شهر واحد، يعني في النهار نفس النهار اللي وقعت فيه هاد لوبيراسيون. recouvrement d'une créance sur client د 10 درهم اون اسبيس، فاكتور الام 03. هادي واحد لافاكتور سميتها ام 03 recouvrement d'une créance sur client د 10000 درهم اون اسبيس. داكوغ، يعني دخلت الفلوس لاكاس ب 10000 درهم، 10000 درهم غتدخل لاكاس. نمشي نقلب على لاكاس، لاكاس ها هو 10000 درهم، لاكاس ها هو لاكاس 10000 درهم نهار 5 في شهر واحد. نهار 5 في شهر واحد الكليان مشى قلب دابا على الكليان لحقاش فلوس، ما هو الكليان مبقاش يسالنا لحقاش راه خلصنا، يعني خص الكونط ديال الكليان غادي نقص منو الفلوس. داكوغ، غادي نقص شحال عاوتاني؟ غادي نقص 10000 درهم.
نهار 5 شهر 1. داكوغ. كيما قلت لكم قبيله راه لي كونط ديال لا كلاس 3 ولا لي كونط لاكتيف تيتزادوا ديبي وتينقصوا في الكريدي. دابا هاد الكليان خلصنا، يعني غادي ينقص هاد لو كونط هذا، فاش غادي ينقص غادي نقيد هاد المونطو ديالو في الكريدي. داكوغ. نشوفوا لابوراسيون مور نهار 5. كاين نهار 8 اشا دان اورديناتور بورطابل ا 9000 درهم باغ شاك بونكير. يعني دابا شنو شرينا واحد ماتيريال انفورماتيك. فاش نقول اورديناتور ولا ماتيريال انفورماتيك يعني راه لاكتيف ايموبيليزي 9000 درهم باغ شيك بونكير فاكتور نيميرو، يعني خلصوا بواحد الشيك بونكير. فاش نقول شيك يعني راه لا بونك فلوس غتخرج من البنكه. داكوغ. اورديناتور 9000 درهم يعني غادي نديبيتي لو كونط ماتيريال انفورماتيك. ماتيريال انفورماتيك باش غادي نديبيتي ب 9000 درهم. ديجا راه عندي واحد السولد انيسيال ديال اللي كان في البيلون ديال 21000 درهم، وتزاد تبع عليه هاد لاشا هادي ديال نهار 8 في شهر 1 9000 درهم. يعني باش خلصتو كيما قلت لكم بلا بونك، يعني الفلوس غادي تنقص من البنكه ماشي لا بونك، الفلوس غادي تخرج من البنكه. تخرج شحال؟ تخرج 9000 درهم. تخرج 9000 درهم نهار 8 في شهر 1. نهار 8 في شهر 1 تري بيان. لوبيراسيون اللي من بعد ديال لاشا د لورديناتور كاين فوند مارشونديز. يعني دابا عندي البيع، بعت مارشونديز، بعت 22000 درهم ديال المارشونديز ريغلي 20000 درهم باغ شيك بونكير إلو ريست اون اسبيس. يعني 20000 درهم دازت بلا بونك و 2000 درهم دازت بليسبيس. مشيت للفونت، فونت ديالي ها هي فونت 20000 درهم 22000 درهم مكسكوز 22000 درهم دازت نهار بيان سور نهار 10 في شهر 1. نهار 10 في شهر 1 الفلوس غادي تدخل لا بونك وغادي تدخل لاكيس. نهار كونط بونك شحال غادي تدخل الفلوس لا بونك؟ غادي تدخل 20000 درهم بونك نهار 10 في شهر 1. في نفس النهار الفلوس غادي تدخل عاوتاني لاكيس. نهار 10 في شهر 1 غادي تدخل 2000 درهم. لو ريست هو 2000 درهم بيان سور. 20000 درهم زائد 2000 درهم هي 22000 درهم. 22000 درهم هي اللي كاينه فونت مارشونديز. هادو لي كونط تيديبيتا تلقاهم في الديبي في لارتيكل ديال الجورنال تيديبيتا. هاد لا بونك ديبيتا ب 20000 درهم ولا كيس ديبيتات ب 2000 درهم ولو كونط فونت مارشونديز كريديتا ب 22000 درهم. يعني كاينه عندي ايغاليتي في لارتيكل الجورنال ديالي. شوفو لوبيراسيون اللي ديال هاد لا فونت هادي عندنا عاوتاني نهار 22 ديال نهار 10 من بعد ديال 10 في شهر ديال 10 في شهر 10. هادي مكسكي راه كاين غلط هنايا، راه 10 في شهر 1 هادي ماشي 10 في شهر 10 ماشي مشكل. داكوغ. نهار 13 في شهر 1 عاوتاني نهار لحقاش مازال كاملين غير في جونفي هادشي واقع كامل غير في جونفي. داكوغ. نهار 13 في شهر 1 فيرسمون ديال 30000 درهم ديسبيس او كونط بونكير دو لونتربريز بياس دو كيس نيميرو. دابا شنو درنا؟ فيرسينا فلوس ديسبيس او كونط بونكير ديال لونتربريز بياس دو كيس نيميرو. فيرسينا الفلوس في الكونط بونكير ديال لونتربريز ومين جبنا الفلوس جبناهم من لاكيس. يعني هزينا 30000 درهم من لاكيس، هزينا 30000 من لاكيس وفيرسيناها فين؟ فيرسيناها في الكونط بونكير ديال لونتربريز. ها هما لي بياس دو كيس هما نيميرو 22. يعني هزينا الفلوس من لاكيس، يعني الفلوس غادي تنقص من لاكيس. شحال تنقص؟ تنقص 30000 درهم. غادي نمشي للاكيس، لاكيس ها هي غادي نهز منها 30000 درهم. ها هي 30000 درهم هزيتها منها فوقاش نهار 13 واحد. وفين فيرسيت هاد الفلوس؟ فيرسيتهم في لا بونك 30000 درهم نهار 13 في شهر 1 نفس. داكوغ. ها ليغاليتي عندي الكونط بونك ديبيتا ب 30000 والكونط كيس كريديتا ب 30000. كما قلت لكم راه لي كونط ديال لاكتيف راه تيتزادوا في الديبي وتينقصوا في الكريدي. هذا واحد الكونط اللي نقص، هزينا فلوس منه ب 30000 وفين دينا هاد الفلوس؟ ديناها لا بونك. وكما قلت لكم لي كونط ديال لاكتيف الا كان تيطلعوا في الديبي يعني راه غادي ندير هاد 30000 في الديبي لحقاش غادي تطلع لافوار داكشي عندي في البنكه غادي يطلع. شوفوا لوبيراسيون اللي مور 13 في شهر 1. مور 13 في شهر 1 شنو عندنا فونت دو مارشونديز ا 300000 درهم. غادي قال لي 5000 درهم اون اسبيس اي لو ريست اكريدي. يعني هادي بعت واحد المارشونديز ب 8000 درهم. بعت 8000 درهم. كيفاش تبعت هاد المارشونديز؟ كيفاش تخلصات؟ 5000 درهم اون اسبيس يعني بلا كيس ولو ريست اكريدي. يعني غادي ديبيتي لا كيس 5000 درهم ولو ريست هي داكشي اللي بقى غادي نديبيتي الكونط كليون
وبيان سور غادي التوتال غادي نكريديتي لو كونت فونت مارشانديز 3000 درهم. نمشي لو كونت فونت مارشانديز ها هو، غادي نكريديتيه ب 8000 درهم نهار 14 شهر واحد، 14 شهر واحد، نهار 14 شهر واحد. دخلات الفلوس لاكيس 5000 درهم نهار 14 شهر واحد، ها هي شهر واحد. و لو ريست اكريدي، يعني غادي نديبيتي لو كونت كليون باش نكونستاتي هاديك لا كريونس لي على الكليان. هنا غادي تجي في لابارتي ديبي كليون 3000 درهم لو ريست نهار 14 شهر واحد، نهار 14 شهر واحد، 3000 درهم 3000 درهم 14 شهر واحد، 3000 درهم 5000 درهم نهار 14 شهر واحد. 5 زائد 3 هي 8 14 شهر واحد. داكوغ، هي هاديك ليغاليتي. نهار 14 شهر واحد في لا ميم جورني ريغلومون دون ديت فورنيسور، يعني خلصنا فورنيسور كتسنى شي فلوس 14000 درهم خلصنا بار فيرمون بونكير، يعني عطينا واحد لوغد لهداك لا بونك ديالنا، عطينا واحد لوغد باش انا تفيري دز الفلوس من واحد الكونت وتصيفطو واحد الكونت ديال الفورنيسور، يعني فيرمون بونكير ان كونت كونت. ريغلومون دون ديت فورنيسور، يعني فاش نهضر على ديت تهضر على الفورنيسور، يعني فلوس فورنيسور تيسنى الفلوس تسمى ديت. داكوغ، خلصناه 14000 درهم، يعني هاد الفورنيسور غادي ديبيتا وغادي نكريديتي لا بونك لحقاش فلوس خرجت من البنكة. نمشي للكونت ديال الفورنيسور، فورنيسور ها هو، مبقاش تيسالني 14000 درهم خلصتو فيها، يعني غادي تنقص هاكا. نهار 14 شهر واحد 14000 درهم، نهار 14 شهر واحد باش خلصتو، نهار 14 شهر واحد خلصتو بلا بونك، ها هي هنا خلصتو ب 14000 درهم، يعني الفلوس غادي تنقص عندي من البنكة. 14000 14 نهار واحد، نهار 14 شهر واحد. لوبيراسيون لي موراها عندي اشا دان موبيلي دو بيرو بوغ 12000 درهم اكريدي سو 6 موا. يعني كيما قلت لكم قبيلات، فاش تكون عندي اشا موبيلي دو بيرو فين كاين في ايموبيليزي، يعني لي زيموبيليزاسيون. فاش تنشري واحد ليموبيليزاسيون اكريدي نشوف لا دوغي دو كريدي كانت بلوس دان نو، الا كانت هذه ليموبيليزاسيون بلوس دان نو ليموبيليزاسيون، ولكن هنا الي موان دان نو، يعني راه غير 6 موا، يعني اقل من عام. داكوغ، يعني في 6 شهور خصني نخلصو، يعني هنا غادي سوغ اكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون، يعني باسيف سيركيلون اوغ تريزوري. اصلا شنو تلقى في الباسيف سيركيلون اوغ تريزوري؟ تلقى هادوك لي ديت ا موان دان نو، يعني هادوك لي ديت ديك الفلوس خصني نخلص اقل من سنه. داكوغ، غادي نمشي غادي نديبيتي لهم كونت موبيلي ديال البيرو 12000 درهم. فين هي موبيلي ديال البيرو؟ موبيلي ها هي كونت موبيلي ديال البيرو. اصلا هذا هو الكونت اللي تيطلب لنا البروف اننا نشوفو الصوت ديالو، غادي نحسبوه من بعد. 12000 درهم نهار 15 في شهر واحد. داكوغ، نديرو هادي بالكرا تاني نديرو هكا. داكوغ، هادي قلنا باش تخلصها قلنا اكريدي، يعني في ديت سو اكيزيسيون زيموبيليزاسيون باسيف سيركيلون اوغ تريزوري، لي كونت ديال لاكتيف سيركيلون، لي كونت باسيف سيركيلون اوغ تريزوري. هي ديت سو اكيزيسيون ديال لي زيموبيليزاسيون. هاد الكونت هذا بيان سور تيتكريديتا غنكريديتي. اخر اوبيراسيون كانت دارت لونتربريز 14 في شهر واحد. هادشي اللي عندي في لي زوبيراسيون، هادشي اللي كاين. اخر اوبيراسيون هي هادي. داكوغ، دابا غادي نمشي غنبدا نجمع لي سولد ديالي. بيان سور هذا هنا اش تلقاو هذا يغوبريزونت كوا؟ يغوبريزونت ان سولد اللي هو بيان سور كريديتور ايكال 540000 درهم. داكوغ، سولد كريديتور ديال 540000 درهم. هذا عاوتاني هنا نديرو عاوتاني التوتال هنا ديال 540000 درهم، التوتال ديال الدي بي 540000. ولا خليها تكون الأحسن باش يبانو لنا لي سولد التالية و لي طون. هنا عندي 250000 درهم ديال هذا يغوبريزونت كوا؟ يغوبريزونت هو واحد السولد اللي هو كريديتور، سولد كريديتور ديال 250000 درهم. داكوغ، بالكرا لا ما عطاتش، ماشي مشكل خليوها هكا.
هذا عاوتاني ريبريزونت كوا؟ ريبريزونت حتى هو واحد السولد اللي هو كريديتور ديال 50000 درهم. هذا التوتال كريدي غادي نلقاوه في التوتال كريدي 50000 درهم، حتى هذا غادي نلقاوه في التوتال كريدي ب 50000 درهم. هذا ديال لي كونط ديال فينونسمون بيرمانون، انا غادي عرفت لي سولد ديالهم كاملين ريبريزونتي سولد كريديتور، وبيان سور حتى التوتال ديالهم راني عرفتو. شو دابا ديال لي كونط ديال لاكتيف ايموبيليزي. لي فري بريليمينير هذا ريبريزونت كوا؟ حتى هو ريبريزونت ان سولد ديبيتور. شحال لي ديبيتور؟ ب 9000 درهم. تري بيان، التوتال ديبي ديالو 9000 درهم. فون كوميرسيال سولد ديبيتور حتى هو 80000 درهم. توتال ديبي تلقاو في التوتال ديبي ب 80000 درهم. كونستركسيون سولد ديبيتور حتى هي سولد ديبيتور 340000 درهم. توتال ديبي 340، نلقاها في المونطون ديال الديبي ب 340000 درهم. موبيلي دو بيرو هنا خصني نحسب التوتال ديال الديبي، نحسب التوتال ديال المونطون ديال الديبي 5 زائد 2 7، 1 زائد 2 3 و 7 34000 درهم. توتال ديبي ريبريزونت كوا؟ ريبريزونت ان سولد ديبيتور. سولد ديبيتور بشحال؟ سولد ديبيتور ب 37000 درهم. داكوغ. ماتيريال عاوتاني، الماتيريال انفورماتيك عندي 21 زائد 9، يعني التوتال ديال الديبي تيساوي 30000 درهم. هذا ريبريزونت كوا؟ ان سولد اللي هو ديبيتور. بشحال هي ديبيتور؟ 30000 درهم. ديبوي كوسيون فيرت ما كاين حتى شي موفمون، يعني ريبريزونت كوا؟ ان سولد ديبيتور ب 20000 درهم. ماتيريال دو ترونسبور حتى هو كذلك، ما كاينش شي موفمون، بقى سولد ديبيتور 100000 درهم. بيان سور هذا عاد شريناه جديد، هاد كنا عاد شريناه، هاد ما كانش في الستوك، ما كانش في السولد انيسيال، يعني هذا عاد ولا جديد. يعني هذا التوتال ديال الديبي 100000 درهم. تيتر دو بارتيسيباسيون بقى كيما هو، ما تبقاش كاع، ما كان حتى شي موفمون عندو. السولد ديبيتور بشحال؟ 120000 درهم. نشوفو دابا لي كونط ديال لاكتيف سيركيلون. مارشانديز حتى هو ما كان حتى شي موفمون، بقى سولد ديبيتور. سولد ديبيتور بشحال؟ بشحال؟ بقى سولد ديبيتور 35000 درهم. برودوي فيني كذلك حتى هو توتال ديال الديبي 50000 درهم. توتال ديبي عندك هنا 30000 درهم. بقى سولد ديبيتور، مكان حتى شي موفمون بوندو ليكزيرسيس. سولد ديبيتور بوندو غير هاد لا بيريود هادي اللي درنا فيها الجورنال، ولا اللي درنا فيها لي زيكريتور، ولا هاد لي كونت شيماتيك ديالنا، هذا راه غير نص الشهر، غير 15 يوم الاولى من الشهر. داكوغ. بيان سور انا كون نكمل العام راه بيان سور غتلقاو بزاف ديال لي زوبيراسيون. لي زاكسيون كذلك حتى هو سولد ديبيتور بشحال؟ ب 45000 درهم. توتال ديبي 45000 درهم. كليون خصنا نجمعو هادشي، توتال ديبي تيساوي 23000 درهم. 23000 درهم. وهنايا عندنا هنا دابا 23000 درهم ناقص 10000 درهم ريبريزونت كوا؟ واحد السولد اللي هو ديبيتور بشحال؟ 13000 درهم. مين 13000 درهم؟ راه 20000 زائد 3000 هي 23000، 23000 تنقص منها 10 هي 13000. سولد ديبيتور علاش؟ لحقاش الديبي كثر من الكريدي، بما ان الديبي كثر من الكريدي راه ريبريزونت سولد ديبيتور. داكوغ. 13000 درهم يعني توتال كريدي هنايا غادي نلقى 10000. لي كونط دو باسيف سيركيلون اور تريزوري. شحال عندي هنايا؟ هذا شنو هذا؟ فورنيسور 6 زائد 14 100. ولكن اطون هذا تندير هنا 100 هي الأولى باش نعرف اش موصل عندي. عاوتاني في الفورنيسور تندير عاوتاني التوتال ديال الديبي شحال تيساوي؟ عندي 80 ناقص 100 6000. أنا جو ميكسكوز هنا راه 20، هنا عطيت 20 هنا عطيت ان سولد كريديتور ديال 80 80000 درهم.
غادي ديرو هاد 60000 هاد شحال هنا 14 زائد 16 هي 20 20 ناقص 100 20 ناقص 100 غتخرج بالناقص إلا درتو 20 لحقاش تنديرو ديما التوتال دي بي موان التوتال كريدي داكوغ بما أني درت دي بي موان كريدي راه خرجات بالناقص يعني بما أنها بالناقص راه سولد كريديتور وأصلا لي زيلمون ديال لا كلاس كما قلت لكم قبيلات راه تيطلعو في لاكتيف تيطلعو في هذا تيطلعو في الكريدي وتينقصو في الدي بي يعني هذا في الأصل ديالو راه سولد كريديتور داكوغ يعني واخا خرجت بالناقص راه تنديرها هنا تنقول سولد كريديتور داكوغ 180 داكوغ اي ريبريزونط سولد كريديتور ديال 80000 درهم زيد سيغ اكيزيسيون دو موبيل كاينه وحده سولد كريديتور شحال سولد كريديتور 12000 درهم توتال كريدي 12000 لي كونط ديال لاكتيف تنجمع التوتال دي بي وتنجمع التوتال الكريدي نشوف التوتال دي بي شحال تيساوي عندي لازم نجيب التوتال ديال دي بي ديال الكونط بونك غتعطيكم 1000 والتوتال الكريدي ديال الكونط بونك حتى هو يعطيكم 50 و 14 المهم إلا درتو هاد التوتال هذا كامل هنا 200000 ناقص هادشي يعطيكم واحد السولد اللي هو ديبيتور ديال 121000 79 هادشي غادي يعطيكم 79 79000 درهم نزيد أكثر 50 زائد 6 زائد 9 زائد 14 غتكون 79 يعني هاد التوتال ديال الكريدي التوتال دي بي كونط بونك دي بي موال الكريدي 200 ناقص 79 يعني عندي واحد السولد ديبيتور خرجت بوزيتيف يعني سولد ديبيتور ب 121000 درهم كونط كيس الكيس التوتال هذا كامل تيساوي 66 درهم وهذا بيان سور درت التوتال كامل ناقص هذا التوتال كريدي عندنا 30000 درهم 30 ناقص 66 ولا 66 ناقص 30 تبقى 36 يعني سولد ديبيتور ميكسكيوز ماشي هنايا سولد ديبيتور بشحال 36000 درهم التوتال ديال الدي بي نجمع شي كامل يعطيك 66000 درهم نقسم منو 30000 غتلقى بيان سور هاد لابارتي دي بي كسب البارتي ديال الكريدي يعني السولد ديبيتور تعطيك ديبيتور بشحال 36000 درهم كونط برودوي نجمع التوتال كامل ديال الكريدي غادي يعطينا 84000 درهم بيان سور هذا شنو هذا سي ان سولد اللي هو كريديتور سولد كريديتور بشحال 84000 درهم داكوغ كذلك عاوتاني لي زيلمون ديال لا كلاسات الفونت مارشونديز هادو راه تيزدادو في الدي بي يعني تيكونوا زايدين في الكريديات تيكونوا زايدين في الكريدي وديما تيغوبريزونطيو واحد السولد كريديتور وفاش يكون سولد كريديتور تنكتبوهم في البلاصه ديال الباسيف بحال ايغاليزي بحال تيدير ليغاليتي في الكونت شيماتيك ديالك دابا هاني صاوبت لي كونت كاملين ديالي ودرت لي سولد ديالهم وبيان سور هاد لي سولد راه ماشي ديال الفان ديكزارسيس ولا ديال لافونتير ولا هادو راه غير فقط ديال 15 اليوم الاولى يعني ديال 15 اليوم الاولى من الاكتيفيتي ديال لونتربريز دابا البروف هنا تيسولك على البروف الاستاذ تيسولك على السولد ديال الكونت 351 موبيلي دو بيرو اي ريبريزونط كوا نمشيو نشوفو السولد من موبيلي دو بيرو هنا هو الموبيلي ديالو البيرو كاين في الاكتيفيتي موبيلي هو هذا الموبيلي دو بيرو تيسولك على هاد لو كونت كامل حنا غادي نلونوه ما تبدل هذا نديرو بالاحمر كاع ماكونش بقى ليزيبل هاد الموبيلي دو بيرو ريبريزونط كوا ان سولد ديبيتور سولد ديبيتور 37000 حتى التوتال ديال الديبي ديالو 37000 داكوغ التوتال الديبي ديالو 37000 والسولد ديبيتور ديالو 37000 نشوف شنو طالب منا هو ياك واش السولد الكونت ديال الموبيلي دو بيرو ان سولد ديبيتور ب 12000 لا إلي ديبيتور بشحال ب 37000 يعني لا بون ريبونس راه هي بي داكوغ إلي ديبيتور بشحال إلي ديبيتور ب 37000 درهم يعني هي لا بون ريبونس شوفوا السولد عاوتاني كونت ديال لا بونك 5141 ريبريزونط كوا واش سولد ديبيتور ولا كريديتور ترجعوا نشوفوا الكونت بونك في الكونت شيماتيك البونك ديالنا هو هذا نديرو حتى هو بالاحمر هادشي اللي طلب لنا البروف نشوفوا هاد لي كونت هادو في لي كونت شيماتيك كونت بونك راه ريبريزونط التوتال ديبي ديالو 200000 والسولد ديبيتور ديالو 121000 دونك هو تيسولك على السولد ديالو راه هو 121000 الكونت بونك هو السولد ديبيتور ولا سولد كريديتور ولا ديبيتور ولا إلي ديبيتور ب 121000
121000 يعني لا بون ريبونس هي تيسولك عاوتاني على الكونت ديال لاكيس، تيسولك واش السولد ديالو واش ديبيتور ولا الكونت سولدي. شوفو الكونت كاس عاوتاني شحال، 121000. دونك نشوفو الكونت لاكيس، كونت لاكيس هو هذا، لي كونت لاكيس هما هادو، نصبرهم هاكا. السولد ديالو شحال؟ 36000 درهم، إلي ديبيتور ب 36000 درهم. ها هي تاع السولد ديبيتور ب 36000 درهم، هي لا بون ريبونس. داكوغ، نكون هاكا جاوبت على أجوبة ديال لي كونت شيماتيك ديالي. ومازال طالبني واحد السؤال آخر اللي هو ديال لا بالونس. قالك لو توتال دي سولد فان دو بيريود دي كونت دو لا بالونس. فان دو بيريود يعني غير في هاد 15 يوم الأولى. اجي تندير لي كونت ديالي كاملين، تندير لا بالونس ديالي تاع الرسمه ديال لا سوسيتي. هنا تبقى لانتيتيود، تبقى الكود ولا النيميرو ديال لي كونت. هنا لانتيتيود ديال لي كونت، هادوك لي كونت كاملين اللي عندي لا سوم ديالهم. لا سوم هنايا يعني الموفمون ديالهم في ليكزيرسيس. التوتال ديال الديبي وهذا التوتال ديال الكريدي ديالهم. كابيتال سوسيال التوتال ديال الديبي الكريدي ديالو هو 540. التوتال عاوتاني مثلا ديال بريليمينير التوتال ديال الديبي ديالو راه 9000 درهم. هنا تلقى هاد لي سوم ديال لي موفمون هادو، تهضرك على لي سوم هنا لي سوم، يعني هادو هما لي سوم. دابا لا سوم ديال لا بونك ديال هذا في الديبي راه 200000، ولا السوم ديال لا بونك في هذا في الكريدي راه هي 79000. داكوغ، هادوك لي كونت شيماتيك ديالي كاملين تنشوف الموفمون ديالهم تنحطهم هنا، التوتال ديال الديبي ديالهم هنا، التوتال ديال الكريدي ديالهم هنا، ولي سولد ديالهم في الاخر ديال هذيك لابري تحطهم هنا. واش تشوف السولد واش ديبيتور ولا كريديتور، تنجمعهم كاملين هنايا. هذه هي لا بالونس ديالي. انا نخليها هكا شويه، الا بغيتو تنقلوها ولا تصوروها. هذه هي لا بالونس ديالي. داكوغ، ندير ضغط شويه باش تشوف التوتال كامل هكا سي بيان. تشوفوا راه عندي ليغاليتي ديالي، لا سوم ديال لي ديبي تتساوي لا سوم ديال لي كريدي. كاينه ليغاليتي، خصها توجور تكون فيريفي هاد ليغاليتي هادي. لا سوم ولا لي سولد عاوتاني ديبيتور تيساوي لي سوم تيساوي لي سولد كريديتور. ضروري تكون هاد ليغاليتي هادي. وكيفاش تعرفوا هاد لا بالونس؟ راه واحد الدوكيمون كونطابل اللي هو ماشي اوبليغاتوار، بحال غرون ليف ولا البيلون ولا السي بي سي. هادوك لي زيتات سانتيز هادوك راهم اوبليغاتوار امبوزي باغ لا لوا، يعني الدوله ولا القانون تيفرضهم على الشركات يكونوا عندهم. الوغ كو هاد لا بالونس هادي اش تلقى فيها؟ تلقى فيها التوتال المجموع كاع هادوك لي كونت اللي خدمه بينهم في الجورنال ولا في غرون ليف، ومرتبين على حساب الطريقه كيجاو بها في البلون كونطابل. راه ماشي انا اللي رتبتهم، ولكن البلون كونطابل هو اللي رتبهم هكا مرتبين، وهكا تتفرض عليك انك ترتبهم حتى كذلك، تحترم ديال اللغه ديالهم، تحترم الترتيب ديالهم كيجاو في البلون كونطابل. داكوغ، دابا البروف تيسولك في التوتال ديال السولد ديال فان دو بيريود ديال لا بالونس، يعني تيسولك على التوتال ديال السولد. راه فرقوا في السؤال، واش سولك على لي موفمون ولا على لي سولد؟ سولك على لي سولد. بقى تردوا لبال السؤال اش تيقول لك. لو توتال ديال السولد فان دو بيريود دي كونت دون لا بالونس اي، واش 1,016,000 ولا 265,000 ولا 890,000 ولا 1,115,000. داكوغ، واش تيسولك هنا؟ راه تيسولك على التوتال ديال لي سولد، يعني لا بون ريبونس راه هي ا. انت ماشي تشوف انا 1,115,000 تمشي دير هادي، راه هو متيسولكش على لي موفمون، تيسولكش على التوتال ديال لا سوم ديال لي موفمون ديال الديبي ولا لا سوم ديال الكريدي، تيسولك على لي سولد. يعني فاش دير هادي ناقص هادي تعطيك واحد السولد كيداير اللي هو بيان سور كريديتور جات هنا. ماشي تيسولك هو، تيسولك على السولد ديال لي كونت. التوتال ديال لي سولد ديال لي كونت راه كتسولو ايغاليتير هو 1,116,000، يعني لا بون ريبونس هي. غادي نكونو سالينا البارتي الثانيه ديالنا. غادي ندوزو دابا لابارتي 3. نشوف نخليكم هكا لا ريبونس هي. ندوزو دابا لا تروازيام بارتي. لا تروازيام بارتي كتشوفو حتى هي راه بيان سور راها براتيك، هي راه فيها لي كالكول. هادي واحد لونتربريز كوميرسيال تتسمى تكنيك بلوس صار. واحد لونتربريز تنشوف انا تدير وحده لاكتيفيتي برانسيبال ديالها تدير الكوميرس، يعني تشري وتتبيع. تنقول اونتربريز كوميرسيال راه ماشي هي اندستريال. لونتربريز كوميرسيال تشري لا مارشونديز وتتبيعها. وهنا غادي نرجعو نديرو واحد تيت رابيل باش نفرقو اكثر. لونتربريز مثلا تدير الكوميرس، مثلا تشري واحد لي زارتيكل هما هادو الى اخره. هادو هما لي زارتيكل تشريهم. هادي اونتربريز شنو كيفاش كوميرسيال. هادي تشري وتتبيع، تدير اشا
تتشري هاد لا مارشونديز تتبيعها، دير اشا فونت فقط، هادشي تدير، تتشري وتتبيع. هادي الاكتيفيتي كوميرسيال. دابا فاش تكون اونتربريز تدير لاندستري، تدير يعني شنو؟ تدير سميتو، تدير الصناعة، تتصنع. هذا مثلا يوزين، يعني هنا عندنا شنو؟ عندنا واحد لونتربريز اللي هي كيما قلت لكم اونتربريز اللي هي اندستريال. فاش تكون اونتربريز اندستريال يعني اش تدير؟ تتشري لا ماتيغ بروميير، لا ماتيغ بروميير تدوزها فواحد البروسيسوس، واحد المجموعة ديال لي زيتاب باش تولي برودوي فيني. يعني فاش نقول برودوي فيني يعني لا برودكسيون، باش عاد من بعد تندير الفونت. شفتو؟ يعني باش فايتها لونتربريز كوميرسيال فايتها بهاد ليطاب هادي ديال لا برودكسيون، داكشي باش فايتها هاد لونتربريز. الوغ كو في لونتربريز كوميرسيال تشري المارشونديز كيما هي وتعاود فيها البيع، متتقيسهاش. هادي هي لاكتيفيتي كوميرسيال. فاش تكون عندها اكتيفيتي اندستريال ولا لونتربريز اندستريال تشري لا ماتيغ بروميير، دير لا برودكسيون، تعاود تبيعها. مثلا لونتربريز اندستريال، مثلا لي زونتربريز تيديروا لا برودكسيون ديال لا فارين، يعني تينتجوا فرينه، الخناشي ديال الطحين ديال الفرينه. تيشريو لا ماتيغ بروميير شنو هي ديالهم؟ هي القمح، دوك الحبوب ديال القمح. تيدوزوهم في واحد البروسيسوس ديال البرودكسيون باش يولي عندنا واحد البرودوي فيني. باش يولي هذاك البرودوي فيني اللي هو ديك الخنشه ديال الطحين عاد تنديرو له لا فونت ولا لا كوميرسياليزاسيون. هذاك البرودوي فيني تنبيعوه اللي هو في الاخير هذيك الخنشه ديال الطحين. باش تيشريها الكروسيست اللي هو لونتربريز كوميرسيال، راه تيشريها مارشونديز، تيشريها صحيحه، تيشريها زعما الخنشه ديال الطحين واجده، اش يقبضها هو تيبيعها. داكوغ، ها هي كانت في الفول الاول تابعه لونتربريز اندستريال، ولكن فاش بعتها لهذا اللي تيدير الكروسيست، هذاك الملهري اللي تيبيعها اللي هو اونتربريز كوميرسيال، راه ولات ان برودوي، ولات واحد لا مارشونديز، شراها وباعها هكاك كيما هي. داكوغ، يعني هذاك البرودوي فيني ولا هذاك الارتيكل الاخراني اللي تتبيعو لونتربريز اندستريال ما هو الا واحد لا مارشونديز ديال واحد لونتربريز واحد اخر، كيف انه يقدر يكون ماتيغ بروميير ديال واحد لونتربريز واحد اخر. مثلا واحد لونتربريز تدير مثلا باتيسري ولا لا بولونجري، يعني تتنتج الخبز. شنو لا ماتيغ بروميير ديالها باش تخدم هي مخبازات؟ لا ماتيغ بروميير ديالهم شنو هي؟ راه هي هذيك الخناشي ديال الطحين، هو الطحين. يعني هذاك الطحين تيخرجوا منه واحد المجموعه، تيدوز هذاك الطحين واحد المجموعه ديال لي زيتاب المراحل، يديروا واحد البرودوي فيني اللي هو هذاك الخبز ولا هذاك البتي بان ولا هذاك الميلفاي، وتيديروا له عاد لافونت. هو بعد ما كان هنايا برودوي فيني ودارت له لافونت هذه، ولا عاوتاني ماتيغ بروميير ديال واحد الشركه وحده. داكوغ، هذا هو البروسيس. حاجه مهمه الا بغيتكم تردوا ليها البال بزاف فاش نقول اونتربريز كوميرسيال، يعني فاش نشوف السي بي سي ديالها خصني نلقى اشا د مارشونديز وخصني نلقى فونت ديال مارشونديز في السي بي سي ديال لونتربريز. داكوغ، سمعوني مزيان واناليزيو لي شوز. فاش يعطيك البروف السي بي سي ولا تعطيك هذوك لي كونط ديال الجيستيون، راه ما تعطيهملكش غير هكاك، يعني خصك تكون تاناليزي. فاش تكون اونتربريز كوميرسيال خصني نلقى اشا ديال مارشونديز، وخصني نلقى في لا كلاس 7 فونت ديال مارشونديز، كلاس 6 achat de marchandises، في لا كلاس 7 vente de marchandises. زائد على هذا خصني نلقى في ستوك انيسيال وفي ستوك فينال عندي مونسيوني مارشانديز. داكوغ، كذلك عاوتاني لونتربريز اندستريال خصني نلقى في لا كلاس 6 عندي ماتيغ بروميير، خصني نلقى برودوي فيني عاوتاني عندي مثلا في لي ستوك، وخصني نلقى فونت ديال هاد البرودوي فيني في لا كلاس 7. داكوغ، هاكا حاولوا تاناليزيو السي بي سي ديالكم فاش يعطي لكم البروف. هذا هو السي بي سي ديالنا، vous fournit au 31/12 ان واحد لونسومبل ديال لي كونط افيك لي سولد كوريسبون. هادو هما لي كونط: اشا د مارشونديز، اشا د كومبوستيبل المحروقات، اشا د فورنيتور دو بيرو، هادو لونتربريز ديال الكوميرس، اشا دومبالاج بيردو، اشا د فورنيتور نون ستوكابل، فونتروتيان ريباراسيون، ريمونيراسيون دانترميديير اونوري، يعني واحد المجموعه ديال لي كونط. وكتشوفوا هاد لي كونط اللي تيبداو ب6 واحد ما هما في الاصل الا لي كونط ديال ليكسبلوطاسيون، يعني لي شارج ديكسبلوطاسيون. 6 واحد لي كونط ديال شارج ديكسبلوطاسيون، لي كونط اللي تيبداو ب7 واحد راه هادوك لي برودوي ديكسبلوطاسيون. لي كونط اللي تيبداو ب6 3 راه دي شارج فينونسي، ولي كونط تيبداو ب7 3 راه لي برودوي فينونسي. لي كونط عاوتاني اللي تيبداو ب6 5 هادو لي شارج نون كورونت، ولي برودوي اللي تيبداو ب7 5 راهم دي برودوي نون كورونت. داكوغ، راه ماشي بالضروره تكون حافظ لي كونط باش اناليزي باش نديتيرميني واحد الريزولتا ديكسبلوطاسيون
ولا باش انني نديتيرميني واحد الريزولتا فينونسيير، ولا باش انني نديتيرميني واحد الريزولتا نون كورون، راه ماشي بالضروره نكون حافظ لي كونط، راه خاصني غير واحد شويه ديال الباكاج، واحد شويه ديال لي تكنيك، ونقدر ان شاء الله نجيب النقطه ديالي. وعندك لي ستوك هنا، عندك ستوك انيسيال د مارشونديز هو 175,000 درهم، ستوك فينال د مارشونديز ب 25,000 درهم، ستوك انيسيال د برودوي فابريكي ما كانش عندنا ستوك ديال الديبي كان صفر خاوي الستوك ما كانش عندنا، ولكن ولي عندنا ستوك فينال في التالي فابريكي ديال 82,000 درهم، يعني ستوكينا واحد لا كونتيتي ما بعناهاش، ستوكينا داز الستوك كتشوفوا عاوتاني ستوك د مارشونديز راه كان كبير، كان ستوك انيسيال في الاول كبير وداز ل 25,000 درهم. يعني شنو وقع هنايا كما قلت لكم رسموا هذيك الخططه 175 راه عالي كبير على 25,000 درهم، يعني بقى واحد الستوكاج هنا، خرجنا لا مارشونديز من لي ستوك فين مشات بيان سور راه تباعت، وبيان سور غادي نحتاجو باش نبغيو نحسبوا لي فارياسيون د ستوك ديالنا باش نبغيو نحسبوا لي لاشا ريفوندي د مارشونديز. Travail à faire à partir de compte de produit charge, l'achat revendu de marchandises et هنا دابا البروف تيسولك على l'achat revendu de marchandises. بيان سور واش نبغي نخدم هاد الكونت هاد بيان سور هاد الروبريك ديال l'achat revendu de marchandises تحت قدامي قاعده اش تقول لي achat revendu de marchandises، تقول لي هما لي زاشا موان ستوك فينال موان ستوك انيسيال موان رابي روميز ريستون اوبتوني، يعني هذوك التخفيضات الكوميرسيال التخفيضات التجاريه تسقط في لونتربريز. رابي مثلا فاش تكون هذاك لو برودوي ولا هذيك المارشونديز فيه واحد ديفو، الروميز فاش تكون مثلا تبغي تفيديزي هذاك لو كليون هو، والريستون تيكون على واحد المجموعه واحد الريدكسيون على واحد المجموعه ديال لي زاشا ديال واحد لا بيريود. المهم ان شاء الله حتى من بعد غادي نعاودو نشوفو هادشي مزيان بيان ديتاي. لا فورمول هي تنحطها قدامي، هاد l'achat revendu de marchandises هاد ARM هي achat revendu de marchandises. تمشي عندي لي زاشا هما achat de marchandises، بقيت هو شنو تيسولني على l'achat revendu de marchandises، عندي لي زاشا هما هادو وعندي لي ستوك هما هادو، تنعوض l'achat revendu de marchandises تساوي لي زاشا 173,250 ناقص ستوك فينال ديال المارشونديز شحال هو 25,000 وستوك انيسيال ديال المارشونديز هو 175,000. الربيع والروبيز وريستو ما عندناش، هانتوما كتشوفوا راه تيكون اصلا قريب من لي زاشا ما كاينش الربيع والروبيز وريستو اوبتوني. يعني غادي نجمع دابا هادشي، هاد الاقواس تنحيدهم داكوغ 173,000 ناقص تيدخل الناقص على هادي راه زائده تولي ناقص، ولكن الناقص مع الناقص تولي زائد 175. l'achat revendu ديال المارشونديز ديالي هي 323,250 داكوغ. فين كاينه هنا؟ كاينه في لا ريبونس بي، لا بون ريبونس هي هنا هي بي، لا بون ريبونس هي بي داكوغ. هنايا علاش درت ستوك فينال ناقص ستوك انيسيال، لحقاش راه بزاف ديال الطلبه تيوكلا ستوك انيسيال قبل من ستوك فينال، تنفرقوا ما بين الفارياسيون د ستوك بوحديتها ولو كونت فارياسيون د ستوك على حسب شنو تبغيو نحسبوا. راه هذيك الفارياسيون الكونت الفارياسيون ديال الكونت ديال المارشونديز راه ماشي كونت الفارياسيون ديال الكونت مارشونديز ماشي هي غير فارياسيون هكاك داكوغ، راه كل واحد كيفاش دير تحسب، ولكن راه بجوج تيعطيو لا ميم ريزولتا، خصكم غير تعرفوا كيفاش تخدموا بلا فورمولا، غير كيستيون ديال هاد الناقص والزائد. نشوفوا دابا السؤال رقم 13 على فارياسيون ستوك ديال برودوي فابريكي est un solde débiteur ou un solde créditeur ou l'appareil CPC avec un signe négatif. دابا هنا البروف تيسولك على الفارياسيون ستوك ديال برودوي فابريكي، ما تيسولكش على لو كونت فارياسيون ستوك ديال برودوي فابريكي داكوغ. خصكم تردوا البال مع السؤال، واش تبغى يسولك واش السؤال واش هو عطيني السولد ديال البوست فارياسيون ستوك ديال برودوي فابريكي ولا عطيني غير لا فارياسيون ستوك برودوي فابريكي. دابا هنا البروف تيسولك الاستاذ تيسولك هنايا غير على هذيك لا فارياسيون ستوك كيفاش دايره، شحال لو مونطو ديالها. كون بغا يسولك واش سولد ديبيتور ولا سولد كريديتور، كون بغا يسولك على كيما قلت لك سولد ديبيتور ولا سولد كريديتور، يعني انت في هاد لوكا هادي راه خصك انت ترد البال مزيان السؤال شنو تيقول. هنا تيسولك غير على لا فارياسيون ستوك كيفاش دايره، تيسولكش على لو كونت فارياسيون ديال البوست هذا الفارياسيون ديال البوست ديال فارياسيون ستوك برودوي فيني داكوغ 713 مثلا. هو لا هنا تيسولك على فارياسيون ستوك، ولكن سا نومبيش با نشوفوا لا فارياسيون ستوك، نشوفوا هذا البوست ديال فارياسيون ستوك شحال تساوي ديال برودوي فيني ماشي مشكل. عندنا ستوك انيسيال ديال برودوي فابريكي كان 0 0 وستوك فينال ديال برودوي فابريكي كان
82,000 درهم. يعني لونتربريز في ستوك انيسيال كان عندها زيرو، ما كانش مستوكي حتى شي حاجه. ولكن فاش دارت لا برودكسيون، فاش لا ماتير بروميير دوزاتها في هذوك المراحل ديال الانتاج، عطاوها في التالي واحد البرودوي فابريكي، يعني واحد البرودوي فيني ديال 82,000 درهم هو اللي كاين في ستوك فينال. داكور. دابا الستوك ديالنا هو هذا ستوك برودوي فيني، لو كونت 3151. في ديبي ديكزارسيس كان 0 يعني ما كان عندنا والو. داكور. ولكن عندنا ستوك فينال. دابا باش نحسب هاد الفارياسيون ستوك ديال البرودوي فيني، شنو خصني ندير؟ خصني انولي ستوك انيسيال باش غادي انولي بلو ميم مونطون. وسولو لو برانسيب ديال بارتي دوبل، بما انني ديبيتي كريديتيت هاد لو كونت، خصني نديبيتي ان اوتر كونت. شنو اسم الكونت غادي نديبيتي؟ هو هذا. غادي نديبيتي الكونت ديال الفارياسيون ستوك ديال البرودوي فيني. غادي نديبيتيه بلو ميم مونطون ديال الفارياسيون ستوك، بلو ميم مونطون ديال ستوك انيسيال ديال ستوك برودوي فيني. داكور. شنو وقع دابا لهاد الستوك هذا؟ شنو بما انني كان ديبيتي كان هذا المونطو السولد انيسيال بواحد المونطو وكريديتيتو بنفس المونطو، راني انوليت هذا بحال يتصولدا، ما بقاش هذا المونطو هذا تيبان في الستوك. داكور. غادي نجي دابا ندير الكونستاتاسيون ديال ستوك فينال. شحال ستوك فينال تساوي 82,000 درهم. هذا ستوك فينال. داكور. اش يساوي هذا؟ تيساوي واحد السولد بيان سور اللي هو السولد. راه هنا عندنا سولد ديبيتور. سولد ديبيتور هذا الكونت هذا ديال ستوك برودوي فيني، سولد ديبيتور 82,000 درهم. داكور. هانتوما كنتو تشوفوا الديبي موال الكريدي. الا درتي الديبي موال الكريدي 82,000 درهم ناقص صفر، لحقاش ما كاين والو هنا. نجمعوا هذا الطوطال هذا 82,000 درهم نقسمو من الديبي بالكريدي، ما كاين والو. يعني سولد ديبيتور 82,000 درهم. بما انني ديبيتيت هذا الكونت، خصني نكريديتي ان اوتر كونت. شنو هو الكونت اللي نكريديتي؟ هو هذا الكونت ديال الفارياسيون ديال برودوي فيني بالستوك فينال 82,000 درهم، بلا فالور ديال ستوك فينال اللي هي 82,000 درهم. داكور. ودابا نديرو الديبي موال الكريدي. لو ديبي موال الكريدي شحال تيساوي؟ بيان سور غتعطيك هنا واحد السولد اللي هو كريديتور. داكور. لحقاش اصلا خارجه بالناقص. فاش غادي دير هنايا، فاش غادي دير سميتو هاد، فاش غادي دير الديبي موال الكريدي، يعني 0 ناقص 82 تعطي في الثالث، تعطي ناقص 82. وبما ان خارجه ناقص 82 يعني راه سولد كريديتور. وحنا تنعرفو بان هاد لي كونت ديال لا كلاس 7 ولي كونت ديال الباسيف تيتاوغمونطاو فاش يكونوا في الكريدي، وتيديمينيو فاش يكونوا في الباسيف، فاش يكونوا في الديبي. داكور. دابا بما ان خارجه سولد كريديتور، هي في الاصل راه تبان في السي بي سي بالبوزيتيف. داكور. يعني غادي نجي لهنايا وغادي ندير سولد كريديتور شحال ديال 82,000 درهم. نورمالمون سولد كريديتور ماشي بالناقص. كنا في الديبي، كنا في لي زيلمون ديال لاكتيف ولا لي زيلمون ديال لي شارج تخرج هنا بالناقص خصها تكون. ولكن بما اننا في لي زيلمون ديال لا كلاس 7 ولي زيلمون ديال الباسيف تتكون نورمالمون بالزائد. سولد كريديتور تيكون بالزائد. داكور. ولكن ما تديروش هنا سولد كريديتور بوزيتيف ولا تندير غير سولد كريديتور، وخصك انت تاناليزي اين كونت هذا. داكور. المهم هذا تيخرج سولد كريديتور 0 ناقص 82 تعطيك ناقص 82 ناقص 82 راه تعطي سولد كريديتور. بما انني هنايا في لي زيلمون ديال لا كلاس 7 يعني هذه راه بوزيتيف. توتال ديبي هذا تخرج 0 وبيان سور توتال كريديت 82,000 درهم. داكور. هذا هو السولد ديالو. دابا البروف هنا تيسولك، قال لك واش لا فارياسيون ديال ستوك برودوي فابريكي حتى تساوي. هو راه ما تيسولكش على هذا الكونت هذا، وكان بغى يسولك على هذا لو كونت غايقول لك لو كونت فارياسيون ستوك دي برودوي فابريكي، ولا يقول لك لو بوست ديال فارياسيون ستوك برودوي فيني. كما كنتو شفتو في هذوك الامتحانات، راه كاينين دي زيكزومبل، كاين بزاف ديال الامتحانات فايتين. غير الامتحان اللي فايت اللي كنا شفنا ديال السنه، الامتحان اللي قبل من هذا ديال الماضي، راه فيه واحد السؤال تيقول لك السولد ديال لو بوست فارياسيون ستوك ديال برودوي فيني. بحال لا ميم نفس سو كي دوموندي. غير هذاك طالب منك انك تاناليزي لو بوست، يعني هاكا شيماتيكمون هادشي. ولكن هنا تيقول غير لا فارياسيون ستوك برودوي فابريك. فاش طلب منك بحال لافورماسيون هادي، اش غادي دير؟ غتقبل ستوك فينال ناقص ستوك انيسيال. راه لانفيرس ديال هادشي. هادي لا فارياسيون ستوك برودوي فيني، هادي راه كونطابلومون تدير ستوك انيسيال ما ستوك فينال، هادي كونطابلومون. ولكن فاش تنكون تهضروا على لا فارياسيون هكاك، راه توجور واحد السيتوياسيون اكتويال. دابا شنو عندي؟ ناقص واحد السيتوياسيون ديال ديبار. السيتوياسيون ديال ديبار هي 0 والسيتوياسيون اكتويال هي 82. ستوك فينال راه هو السيتوياسيون اكتويال. عندي 82,000 درهم نقسم منها 0 يعني صافي 82,000 درهم. هو عطاك هنا واش ان سول ديبيتور لا فوقاش نهضر على سول ديبيتور؟ فاش يكون عندي لو بوست فارياسيون ستوك برودوي عاد تهضر على لو سولد. واش ان سولد كريديتور ما تنهضروش على لي سولد. فاش تنكون فارياسيون ستوك ما تهضروش على لي سولد.
واش il apparaît au CPC. بقيت نهضر على واش il apparaît au CPC avec un signe négatif ولا positif. فاش تكون هنا تيسولك على لو بوست فارياسيون ستوك برودوي فيني، يعني هنا راه aucune réponse ne convient. خصني نجاوب البروف على حسب السؤال اللي طالب مني. داكوغ، هنا راه ما تيسولكش على هاد لو كونت هذا كاع، ما تيسولكش على هاد لو كونت. هاد السؤال هذا راه ماشي ديال هاد لو كونت، تيسولك غير سؤال عادي قالك عطيني غير لا فارياسيون ستوك برودوي فابريك، دير لا ديفيرونس بيناتهم، ستوك فينال موان ستوك انيسيال. شنو تيعطيك؟ ما قالكش عطيني الفارياسيون ستوك برودوي فيني، يعني هادو ثلاثه بيهم راه غير دي بياج. داكوغ، وهاد مثلا نساو حنا علينا هاد السؤال كامل. هاد الفارياسيون ستوك برودوي فيني دابا هادي خارجه سولت كريديتور، هادي راه نورمالمون فاش نجي السي بي سي il va apparaître au CPC avec un signe اللي هو بوزيتيف. يعني انا فاش كنت نحسب لي زيلمون ديال فاش كنت نحسب لي برودوي ديكسبلوطاسيون ديالي، فاش غادي نوصل لهاد الكونت هذا ولا هاد البوست هذا ديال الفارياسيون ستوك ديال البرودوي فيني، فاش نوصل لهاد البوست ديال لي فارياسيون غتكون هادي بالبوزيتيف، غادي يجي قدامها 82000 درهم وندير زائد. كون كانت سولد ديبيتور غادي ندير هنا ناقص. داكوغ، ردوا البال الله يجزيكم بخير، راه غير الناقص والزائد راه تبدل لك الريزولتا نيت ديكزيرسيس كامله، غير هاد البوان اللي تهضروا عليه دابا. داكوغ، نتمنى من الله انكم تكونوا استفدتوا من هاد النقطه هادي. شوف الاستاذ شنو تيطلب منك، راه تيطلب منك لا فارياسيون ستوك، ماشي هذا ماشي البوست. تيسولكش على البوست فارياسيون ستوك كيفاش داير وصول ديبيتور ولا كريديتور وكيداير واش يظهر في السي بي سي بالنيجاتيف ولا بالبوزيتيف، لا ما تيسولكش على هادشي كامل. تيسولك غير سؤال عادي، عطيني غير لا فارياسيون ديال ستوك برودوي، ستوك فينال موان ستوك انيسيال، غتعطيك لا فارياسيون ستوك. داكوغ، نتمنى من الله انكم تكونوا نوطيتو مزيان هاد لافورماسيون هادي، لقاش هاد القضيه هادي راه كاين هاد البياج هذا راه تيتعاود بزاف في دي زيكزامان. جاوب البروف على داكشي اللي تيسولك. داكوغ، هنا عاوتاني البروف تيسولك على لو ريزولتا ديكسبلوطاسيون اي، يعني فاش نقولو ريزولتا ديكسبلوطاسيون لي برودوي ديكسبلوطاسيون ناقص لي شارج ديكسبلوطاسيون. داكوغ، الريزولتا ديكسبلوطاسيون ديالي يعني تتساوي لي برودوي موان لي شارج ديكسبلوطاسيون. هانتوما كيما تسجلوا هنا السي بي سي ديالكم، يعني غادي تجمعوا كاع هاد لي زينمون ديال لاك اللي تيبداو كاع لي كونت تيبداو ب6 1 حتى لهنا، حتى لهاد بيرت سور كريونس اي ريكوفراب، هادو كامل لي شارج ديكسبلوطاسيون. كنشوف عاوتاني لي برودوي ديكسبلوطاسيون كاع اللي تيبداو ب7 1 7 1 7 7 1 حتى لهنايا، هادو لي برودوي ديكسبلوطاسيون غادي نقص منهم لي شارج ديكسبلوطاسيون. نمشيو نديرو لوبيراسيون ديالنا والامور داكشي اللي قلنا. لي برودوي ديكسبلوطاسيون شنو تيساويو؟ لي برودوي ديكسبلوطاسيون الا جمعنا لي برودوي ديكسبلوطاسيون تلقاو 380000 درهم بلس 3000 درهم بلس 32000 درهم بلس 5000 درهم بلس 82000 درهم. 82000 درهم، هاد التوتال كامل ديال لي برودوي ديكسبلوطاسيون غادي يعطيونا 502000. داكوغ، هادي راه ما تلقاوش هاد لو مونطو هذا ما تلقاوهش في السي بي سي، لحقاش خصكم نتوما تحسبوه فاش تكونوا الله يجزيكم بخير تحسبوا هاد الريزولتا ديكسبلوطاسيون. راه خصكم تردوا للبال جوج حوايج، خصكم تردوا للبال الاشار او فوندو دو مارشونديز خصكم تحسبوها، راه ما تكونش معطيه لكم في السي بي سي، خصكم نتوما تحسبوها ديتيرمينيوها. وخصكم تردوا للبال هاد لو كونت هذا فارياسيون ستوك دو برودوي فيني، هاد الشيء 88000 درهم راه هي الكونت فارياسيون ستوك دو برودوي فيني، هي تدخل باغمي لي زينمون ديال لي برودوي. وباش تدخل بالزائد، ها هي زائد، دابا خارجه بالناقص هنا، غادي نجي لهنا وغادي ندير ناقص. داكوغ، هنا فين خصني ندير ناقص، ولكن هي راه سولد كريديتور راه زائد، خصني ندير زائد هنايا. داكوغ، التوتال ديال لي برودوي ديكسبلوطاسيون ديالي هما 502000. عاوتاني نجي كيما قلت لكم اشار او فوندو دو مارشونديز، راني حسبتها قبيله، راه هي قلنا لاشا لي زاشا ناقص ونفتح القوس الفارياسيون ستوك اللي هي بيان سور ستوك فينال موان ستوك انيسيال. تعطيني هاد الاشار او فوندو دو مارشونديز هي 323000، راني حسبتها قبيلات في لا كيستيون اللي فايته. تزيد لها لي شارج ديكسبلوطاسيون كاملين كاع هادوك لي كونت تبداو ب6 1 اخر كونت تيبدا ب6 1 هو 6172. داكوغ، تجمعهم كاملين غادي يعطوني 222000 و 855 درهم. لي شارج ديكسبلوطاسيون شحال تيساويو في هاد اللوكا هادي؟ 544105. داكوغ، الريزولتا ديكسبلوطاسيون شنو قلنا؟ قلنا هي التوتال ديال لي برودوي ديكسبلوطاسيون 502000
502,000 هادي موان لي برودوي ديكسبلوطاسيون موان لي شارج ديكسبلوطاسيون. هادي القاعدة كلشي تكون الريزولتا ديكسبلوطاسيون تخرج ناقص 44,105. هادي هي الريزولتا ديكسبلوطاسيون ديالك. داكوغ قالك بروف واش الريزولتا ديكسبلوطاسيون اي واش ناقص 208,105 واش ناقص 126,005 ولا ناقص 44,105. دابا نتوما هنا غادي يوقع اختلاف. دابا كاين اللي غادي يقول هادي هي لا بون ريبونس، داكوغ، كاين اللي غايقول هي هادي، داكوغ. الا قلت هادي هي لا بون ريبونس انا بالنسبه ليا راه غلطه هادي. هانتوما كي تشوفوا راه حنا تبعنا كاع لي زيتاب، راه كلشي صحيح. غادي نقول لكم علاش. هانتوما الا رجعتو للسي بي سي، هانتوما شنو داك لونتربريز تدير الكوميرس، داكوغ. شوفوا شحال ديال باش تعرفوا غير كاين فخ وصافي، يعني خصك ترد البال لاكتيفيتي كيما قلت لكم ديال لونتربريز تدير الكوميرس، تديرش لاندستري. الوغ كو حنا شنو لقينا بان تدير الفونت ديال لي برودوي فيني، يعني تدير لا فابريكاسيون. وبعد انا تدير لا فابريكاسيون خصها تكون تدير لاشا ديال لا ماتيغ بروميير. لاشا د ماتيغ بروميير كتشوفوا راه ما كايناش هنايا، كاين اشا د مارشونديز، وتتشري هاد لا مارشونديز خصها تبيعها. اصلا راه كاينه في لي ستوك. هانتوما كاين ستوك د مارشونديز 175 وداز ستوك فينال المارشونديز اللي ولا 25. يعني شحال كاين هاد لا ديفيرونس؟ كاين لا ديفيرونس ديال 150,000 درهم، 15 مليون ديال الفرق، يعني 150,000 درهم ديال الفرق. يعني فين مشات هاد لاباريسيون ستوك؟ كانت 175 ورجعت 125، يعني تباعت، خرجت هاد المارشونديز خرجت من لي ستوك. نقولوا خسرات، نقولوا تسرقات، ما عندنا حتى شي انفورماسيون تقول هادشي، داكوغ. يعني المارشونديز نقصات في الستوك، كانت 175 ولات 25. كاين واحد الديفيرونس ديال 150,000 درهم، 15 مليون. زيد على هادشي لونتربريز تدير الكوميرس، يعني كيفاش نقول تدير الكوميرس؟ يعني تشري مارشونديز وتتبيعها، فهمتي؟ الوغ كو هنا تلقى انا تدير حتى الفونت ديال لي برودوي فيني. وهذا انا تدير الفونت، فاش نقول انا برودوي فيني، فاش نقول فونت برودوي فيني، يعني تدير واحد لا برودكسيون، يعني راه ولات اونتربريز اندستريال ما بقاش كوميرسيال. يعني كان او موان خص تكون هنا اونتربريز كوميرسيال اي اندستريال، تدير الكوميرس ولا اندستري. وفي لاشا لي زاشا نتوما ما عنديش لاشا د ماتيغ بروميير، داكوغ. يعني هنايا هاد الكونت ولا هاد الروبريك ولا هاد البوست اللي عنده علاقه بالفونت ديال المارشونديز ما كاينش هنايا. يعني هنايا هذا راه بياج. يعني هاد لوكا هادي ديال هاد لوكا ديال هاد ريبونس ديال ريزولتا ديكسبلوطاسيون هادي راه غلطه. يعني انا بور موا راه غلطه، هادي خصها تكون هي لا بون ريبونس. ما يمكنناش نجاوبوا على هاد السؤال هذا. علاش؟ خصنا لي زانفورماسيون، خصنا بلوس دي زانفورماسيون، داكوغ. حنا تبعنا لي زيتاب كيما هما، خدمنا بداكشي اللي عندنا في السي بي سي، خرجت لنا ريزولتا ديكسبلوطاسيون هي هادي. و ايفيكتيفمون هادي راه كاينه بارمي لي ريبونس. ولكن انا قلت لكم اناليزيو السي بي سي، راه السي بي سي فاش تاناليزيوه راه كاين واحد المجموعه ديال لي زانفورماسيون اللي ناقصين، ولكن لي زانفورماسيون الناقصه راه هما تيعطيونا ريزولتا ديكسبلوطاسيون، داكوغ. اصلا انا شريت اشاد راني حاسب لو كونت اش، حسبت لو كونت فارياسيون، حسبت لو كونت هذا، حسبت الروبريك ديال الاشا غوفوندو دي مارشونديز. فاش كنت نحسب السي بي سي، فاش نحسب الريزولتا ديكسبلوطاسيون ديالي هنا، راني حسبت لو كونت هاد الروبريك ديال اشا غوفوندو دي مارشونديز. يعني اوتوماتيكمون خصني فاش نمشي للفونت، باش نجي هاد لي برودوي ديكسبلوطاسيون هنا، خاصني نلقى هنا بارمي هادشي هاد لي برودوي ديكسبلوطاسيون نلقى الفونت د المارشونديز، دونك راني حاسب الاشا غوفوندو ديالها، داكوغ. هنا راه كاين بياج، هذا راه بياج، راه هنا راه اوكين ريبونس نو كونفيان، داكوغ. هذا السؤال رقم 14. نزيد عاوتاني السؤال رقم 14 يقول لك البروف ديتيرميني الريزولتا الريزولتا نيت، داكوغ. قال لك هنا في اخر السؤال اللي هو السؤال رقم 15 ديتيرميني الريزولتا نيت. باش تعرفوا الريزولتا نيت غنمسح هادشي كامل، سمحوا لي نخدموا اكثر. الريزولتا نيت، اش تقول لي الريزولتا نيت؟ الريزولتا نيت ديكزيرسيس، واحد اكزيرسيس كونطابل. شنو تيساوي؟ ابارتير من السي بي سي بيان سور، لا سوم ديال لي برودوي موان لا سوم ديال لي شارج. نخدم في هاد الخيار من الاحسن تكون تاكسابا ليزيبل. الريزولتا نيت ديكزيرسيس est égal quoi؟ هي لا سوم لي سوم ديال لي برودوي، يعني كلاس 7 موان سوم ديال لي شارج.
يعني كلاس 6. داكوغ. الريزولتا نيت ديكزارسيس ديالي تساوي صافي. تنبدا في هاديك الساعه تنبدا نجمع لي صوم ديالي. نقدر انا نرجع هنا للسي بي سي باش نديتيرميني الريزولتا نيت ديكزارسيس ديالي. ساهل، اسهل حاجه ها هما كاع هادو تيبداو ب7 اللي عندهم الرقم الاول تيبدا ب7 نجمعهم كاملين وغادي نقص منهم هادو كاملين ديال لا كلاس 6 لا كلاس 7 موا لا كلاس 6 غتعطيني الريزولتا نيت ديكزارسيس. انا ديتيرميني الريزولتا نيت ديكزارسيس باسهل طريقه. داكوغ. لا سوم ديال لي برودوي موا لا سوم ديال لي شارج. ماشي بالضروره نمشي ندير السي بي سي. انا درت السي بي سي هنايا غير الناس اللي تيفرض عليهم البروف السي بي سي. انا نخدمو حنا السي بي سي ديالنا هو هذا. تلقاو لي برودوي ديكسبلوطاسيون هما الاولين. تلقاو فونت مارشانديز كما قلت لكم راها مغامضه ما كايناش الوغ هي خصها تكون ما عدا الا كان فخ. فونت دو برودوي فيني هو هذا. الكوميسيون كورتاج اوسي هذا. احنا حسبنا فارياسيون ستوك برودوي فيني كما قلت لكم قبيله راه خصها تدخل هنا بالبوزيتيف لحقاش هذا الكونت هذا هو الوحيد اللي تيبان بوزيتيف وناقص في السي بي سي. عقلو مزيان هاد لو كونت فارياسيون ولا هاد البوست ديال فارياسيون ستوك برودوي فيني راه تيبان في السي بي سي اما بالبلوس ولا اما بالموان. داكوغ. المهم هادو لي زيلمون ديال لا كلاس 7 ديال ليكسبلوطاسيون التوتال ديالهم هو هذا 502. هادو لي شارج ديكسبلوطاسيون كاملين ديالي هما هادو التوتال جوج. انا كي تشوفوا راني حسبت اشهر فونت ديال مارشانديز الوغ ما عنديش انا فونت مارشانديز والوغ هي راه كاينه. داكوغ. ريزولتا ديكسبلوطاسيون ما هي الا لي برودوي ديكسبلوطاسيون. التوتال 1 توتال ديكسبلوطاسيون هادو هما لي شارج ديكسبلوطاسيون. واحد ناقص جوج تعطيني ناقص 44105 ودرت عليها علامه التعجب يعني راه ماشي صحيحه هادي راه غلطه. برودوي فينونسي هما هادو. تجمع لي برودوي فينونسي لحقاش دابا راني في الريزولتا فينونسي. لي شارج فينونسي هما هادو توتال 5 يعني توتال 4 موان توتال 5 تعطيني الريزولتا فينونسي. دابا الريزولتا ديكسبلوطاسيون زيد لها الريزولتا فينونسي تعطيك ريزولتا كورون. الريزولتا كورون ما هي الا توتال 3 زائد توتال 6 ناقص 33375. برودوي نون كورون. دابا نشوفو دابا لا بارتي اللي هي نون كورون. توتال ديال لي برودوي كورون ناقص التوتال ديال لي شارج نون كورون تعطيك الريزولتا اللي هي نون كورون ديال ناقص 4520. دابا الريزولتا افون امبو تنجمع الريزولتا كورون. الريزولتا كورون هي هادي وزيد لها الريزولتا اللي هي نون كورون ديفيسيت ناقص ديفيسيت. داكور. ديفيسيت زيد عليه ديفيسيت اخر يعني الديفيسيت غادي يطلع يولي بالزائد. هنا الا رجعتو للسي بي سي عطاك البروف عطاك لياس عطاك لامبو سور لي بينيفيس. ها هو لو كونت انتيغي جوتون اخر كونت هو هذا امبو سور لي بينيفيس. فاش نسمع انا امبو سور لي بينيفيس يعني خصني نكون لونتربريز دوزات واحد البينيفيس يعني واحد الكام واحد الربح. يعني فاش درت التوتال ديال لي برودوي موان التوتال ديال لي شارج خرجت لي شي حاجه بوزيتيف. هذا هو البينيفيس ماشي نيجاتيف. الا خرجت بالنيجاتيف راه بيرت. داكوغ. يعني راه ديفيسيت ماشي بينيفيس هنا. ولكن في هذا الوقت اللي عطانا البروف قالك امبو سور لي بينيفيس اللي تسمى لامبو سور لي سوسيتي لياس. هاد لامبو سور لي سوسيتي فوقاش نحسبو فوقاش نخلصو اصلا وفوقاش نكالكولي. فاش تكون كيما قلت لكم الريزولتا لي بينيفيس تكون الريزولتا توتال ديال لي برودوي موا توتال ديال لي شارج تعطيك واحد الريزولتا اللي هي بوزيتيف عاد تحسب هاد لامبو سور لي بينيفيس. فاش تكون الريزولتا نيجاتيف تحسب واحد لا فوق واحده اخرى ديال لامبو تسمى لا كوتيزاسيون مينيمال. هذا المينيموم اقل حاجه ما يمكن دير لامبو على هذيك لاكتيفيتي ديال لونتربريز اللي تقدر تخلص تسمى لا كوتيزاسيون مينيمال. هادشي ان شاء الله غادي تشوفوا ان شاء الله في السيمستر 5 في الموديل ديال الفيسكاليتي ديال لونتربريز فاش تحسبوا ان شاء الله فاش تكونوا تخدموا لياس. داكوغ. غتعمقوا مزيان ان شاء الله في هذا الموديل هذا. راه غير هذا كي تشوفوا هذا لو كونت هذا 6701 امبو سور بينيفيس هذا كامل كاين غير موديل تقراو في اس 5 يعني راه ما ساهلش هذا لو كونت هذا تيجي تيبان لك غير كونت ريستار ولكن هذا راه كامل موديل. داكوغ. دابا هاد لامبو سور بينيفيس كتشوفوا راه عاطيه لك البروف هنايا. داكوغ. يعني انا فاش نلقى امبو سور بينيفيس خصني شنو نقول بان الريزولتا ديال لونتربريز راه بوزيتيف راه كاين بينيفيس. حاجه انا غادي نخلص واحد لامبو على البينيفيس ما يمكنش تخلص لامبو على الديفيسيت وانت خاسر وتتخلص عليه لامبو ما يمكنش. داكوغ. كيما قلت لكم قبيله لاكيس في لاكيس تلقى في التريزوري باسيف راه امبوسيبل شي حاجه ما تيقبلش. امبو سور لي بينيفيس خصني نلقى البينيفيس خصني نلقى الريزولتا ديالي تخرج بوزيتيف. شوف دابا نشوفوا الريزولتا شنو تخرج. هذه هي الريزولتا ديالي. الريزولتا نون كورون تخرج الريزولتا نون كورون خارجه بالناقص 4520 تنزيد لها عاوتاني الريزولتا كورون اللي هي بالناقص الناقص مع الناقص تولي بالزائد هي ناقص 37895 يعني الديفيسيت زاد على ديفيسيت اخر. عندي لامبو سور لي بينيفيس كي دير تحسب
هاد التوتال 11 يعني هاد التوتال 11 هذا 11 ريزولتا افون امبو اللي هي ريزولتا كورون زائد ريزولتا نو كورون تنضربها فواحد لوطو ديال الباريم ديال لياس تيكون عاطيك البروف واحد الباريم تضرب في هذاك لوطو تنقص منه واحد لاصون تنقص منه واحد المبلغ ديال الفلوس كيعطيك لياس لامبو سور البينيفيس ولا لامبو سور السوسيتي اللي هو هذا. دابا عندك ريزولتا افون امبو راه ديفيسيت وزدتي نقصتي منها لامبو وعطاتك هاد الريزولتا نيت ديكزيرسيس الوغ كو شوف البروف راه عاطيك هاد عاطيك بارمي لي شو باش عارف غادي طيح في هاد لو بياج هذا وهادي راه ماشي لا بون ريبونس هادي راه غالطه ها لا بون ريبونس هي هادي داكوغ هادي هي لا بون ريبونس حيت ميمكنش انا نحسب لامبو على واحد الريزولتا اللي هي ديفيسيتير راه امبوسيبل هاد لامبو نورمالمون هنا مخصوش كاع يكون صفر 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 داكوغ وهنا شنو خصها تكون هنا نورمالمون خصها تكون ناقص 37895 داكوغ خصها تكون هادي هي لا بون ريبونس واش كاينه هاد لا ريبونس هادي كاينه هنا ما كايناش هادي هي لا بون ريبونس داكوغ خص تكون الامور دايره يعني راه اوكين ريبونس نو كونفي راه ماشي هادي الا قبتي هاد لا ريزولتا افون امبو زدتي نقصتي من الديفيسيت راك مشيتي في الغلط راه درتي واحد الغلط اللي هو كبير بحال قبتي لاكيس ودرتيها في الباسيف بحال قبتي واحد لاكيس اللي هو واحد شي حاجه جامده ودرتيها في التريزوري باسيف راه هي نفس هاد دابا هاد الغلط اللي درتي هنا داكوغ هادي لا بون ريبونس يعني كما قلت لكم راه ساهل باش ديتيرميني ريزولتا نيت ديكزيرسيس راه لا سوم دي برودوي موان لا سوم ديال لي شارج وتعرف ريزولتا نيت ديكزيرسيس ولكن في هادوك هذا كاين بياج ديال هذاك لامبو سور لي سوسيتي الا درتي التوتال ديال لي برودوي بلا ما تاناليزي هادوك لي كونت ديال لي شارج راه غادي طيح في هاد الريزولتا هادي الوغ كو هاد الريزولتا هادي راها غلطه داكوغ اللهم من الاحسن دير هذا سميتو دير السي بي سي ديالك دير السي بي سي ديالك كامل باش تعرف راسك فين غادي les produits d'exploitation déterminent le résultat d'exploitation, déterminent le résultat financier, déterminent le résultat non courant. Résultat d'exploitation, زائد résultat financier, زائد résultat non courant, يعطيوني résultat avant impôt. ديك الساعة تنشوف هاديك résultat avant impôt كيفاش دايرة، واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. كانت نيجاتيف ما نقصش لامبو، résultat avant impôt فاش تكون نيجاتيف راه تتولي هي الريزولتا نيت ديال ليكزيرسيس. داكور؟ كانت بوزيتيف هاد résultat avant impôt تنزيد نقص لامبو ديالي اللي عاطيني هنا في السي بي سي هاد لامبو سور لي بينيفيس نزيد نقصهم الريزولتا افون امبو تتعطيني الريزولتا نيت ديكزيرسيس ديالي فاش تكون بيان سور الريزولتا افون امبو بوزيتيف عاد تنقص هاد لامبو سور لي بينيفيس الوغ هي هنا راه خارجه نيجاتيف راه ميمكنليش نقصها داكوغ راه ميمكنليش نقص معها شي امبو سور بينيفيس. نتمنى من الله ان تصحيح هذا الامتحان تكونوا استفدتوا معايا فيه بزاف ونتمنى من الله انكم تكونوا خدمتوا هاد ليكزامان هذا وانا غادي نحاول نهبط هكا بشويه باش تاخذوا الا بغيتو تصوروا ولا بغيتو تاخذوا معلومات اكثر على السي بي سي كيفاش تخدم ها هو قاد الله اكزامان زوين ولكن خص الطالب يرد البال مزيان فيه بزاف ديال لي كالكول فيه بزاف ديال الامور فيه بزاف ديال القواعد وبيان سور البروف راه تيبغي غير يتيستيك باش يشوف واش ضابط الامور ديالك ولا ما ضابطاش حيت هادو راه تيبانو غير امور ساهله ولكن هي في الاصل ديالها راه بيان سور راه تتبدل لي كالكول كاملين. تنتمنى من الله انكم تكونوا استفدتوا معايا وهذا وصلنا للنهايه ديال الفيديو ديالنا وان شاء الله موعدنا ان شاء الله مع كوريكسيون جديده في الفيديو الجاي ان شاء الله. الى ذلك الحين اتمنى من الله انني نلقاكم في صحه جيده دمتم في رعايه الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.